مرة واحد بيحكي لي هذا معلم مدرسة ما هو مسخم. قلت له مسخم؟ كيف مسخم يا زلمة؟ أنا كنت أقول أنتم بتحبوا أجي على المدرسة ومعي 10 شيكل. أنا المدرسين العربي معظمهم، هذا الحكي بحكيه بجرأة أنا رغم إنه خطير، بجيب 50 بالتوجيه أو 60. الأستاذ اللي مسؤول في فصيل أو معروف إنه بيشتغل في المكان الفلاني في الجهاز الفلاني، هذا 100% قوي والطلاب حواليه وسمع صوت الحيوانات: مرحبا يا سيدي، قال الفأر: يا سيدي أنا أشعر بجوع شديد، أرجوك لا تقتلني، أنا فأر جميل. طالب برمي عليه طبشورة أو بتخوت عليه أو بسخر منه قدام الطلاب، بده ينجن، يجيبوا له أكل، الأهالي يحترموه، الطلاب لما يشوفوه بالشارع يغيروا الطريق. انت هلا بيهجموا علي، انا هجم ايش ابو الزوز؟ يعني هو بيحبش المقعد سلطة برضه، إذا عمل هيك اقعد منيح ولا. طب ليش بحطوش للمدرس المبدع ممتاز؟ لأن المدرس المبدع بالضرورة رح يتجاوز الناس يسلموا علي: زياد مبروك، مبروك التقاعد. هوب هوب حرية، هوب هوب حرية. زياد خداش كاتب ومعلم، انبسطت جدا في هذا الحوار المختلف الصادم اللي بيثير أسئلة أخرى غير الأسئلة اللي أنا بتوقعها. أنت رحت يا أحمد على مناطق جديدة، يعني لم أسألها ولم تنبش أبدا من خلال أحد، وهي مواقف يعني أو مناطق أنا كنت محتاج أني أدرسها وأتأملها. أنت خليتني أتأمل مناطق في تجربتي في التعليم، يعني أنا شايفها وحاسسها بس مش عارف كيف أقاربها. في تقارب تبعك أنت خليتني أقارب هاي المناطق. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز أستاذ زياد خداش. كثير انحكى عن تراجع التعليم وكثير انحكى عن تراجع مستويات المدرسين ومستويات التدريس في فلسطين، رغم أنه عادة كان الحديث على أنه مدارسنا قوية، مستويات التعليم عندنا قوية. في ظروف عامة بتصير بالبلاد بكل البلاد بتتعلق بالتعليم ككل، تراجعه، قديش عنده قدرة على مواكبة مستويات التحديث ومستويات استقبال المعلومات عند الطلاب، أو موارد ومصادر استقبال المعلومات عند الطلاب والفتيان والأطفال بشكل أساسي. وفي تفاصيل أخرى تتعلق بوضع الأساتذة في فلسطين تحديدا، فيما يتعلق على مستوى اجتماعي، على مستوى اقتصادي، وأيضا على مستوى سياسي. مثل ما حكيت أنا وضيفي في الحلقة هاي، إحنا مش كل شيء بنحمله على الاحتلال، بس الاحتلال كمان في جزء منه بتعلق أو في تبعات وانعكاسات لوجود الاحتلال على كثير تفاصيل فمست الأستاذ بمكان ما، وأيضا فعليا هنالك تفاصيل تتعلق بتراجع مكانته نتيجة فعليا قصور المؤسسة، مؤسسة التعليم ووزارة التعليم وكوادر مؤسسات التعليم ككل، على تحديث ومواكبة المصادر الحديثة ومحاولات الوصول للطلاب بالأساليب اللي هم بيحبوها بالأكثر. قبل ما أبلش بدي أشكركم مقدما على مشاركتكم معي أفكاركم، مقترحاتكم للمواضيع والأسئلة، وشكرا على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع. تقارب بفضل هذه المشاركات بكون أقرب لكم دائما، وشكرا لمن يساهم في استمرار تقارب ودعمه من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك بلشنا نسجل عندك، خلاص أمورنا أخيرا زبط اللقاء يا هذا. زلمة والله من عارف كيف تحملتني يا زلمة، شو سعة كيف الصبر اللي عندك. بس ما هو أنا فعليا كل الانطباعات السابقة عنك هي تماما منسجمة مع إحنا محاولاتنا لترتيب هذا اللقاء، بس أنا أفهم كيف هيك بصير. صدف أقسم بالله، يعني امبارح أنا انجنيت رايح على السفارة، هي السفارة مش بعيدة على القطان المغربية، شايف، وعلى 10 بيحكوا لي إيه طب والبقاوي، وصفنت قلت في مؤامرة يا زلمة، في إشي غريب بصير مش لا بس ما معقول. هو أنا مش فاهم، أنت فعليا بتعطي مواعيد واللي بسلك هيك بالآخر؟ بتوقع هيك لأني مشوش شوي. أنا مش من النوع اللي بجوز، أنت أكثر ذهنك صافي أكثر وهيك
إداري يعني صارم وبتدير حياتك منيح. بس أنا عشوائي أحمد، عشوائي جدًا. أنا بالفعل ممكن أعطي مواعيد ل7 في نفس الوقت، عرفت كيف؟ بعدين باصير أخابط، سامحني مشان الله بعدين وكذا. هلأ في ناس بيزعلوا منّي وبيشطبوني، بس أنت ما شاء الله عنك يعني أشكرك. لأ، هو فعليًا يعني باقول لك مرّة تانية غير الانطباعات السابقة هي منسجمة تمامًا، وأنا بدّي خلص. هذا اللقاء، وأنا بدّي إياه يعني. بس لو هيك حدا تاني إنه يعني شو في؟ شو ماله إنه هذا؟ ليه أنا باكون عاطي موعد على 09:00 مثلًا، على 7:00 والله الضهر عندي ليه دايمًا في ظرف قبل بساعة أو صحيح، ساعتين يعني؟ صحيح. طب أحلى واحكِ لي أحمد. شو في أشياء كمان عشوائية عندك غير هاي قضية المواعيد؟ يعني مثلًا بدي أروح على مكان معيّن، تمام، وباحكي مع الناس شو في أكل، بيحكوا لي مسخّن، بيحضروا المسخّن. في شاب صاحبي من بيت ريمة مالك الرماوي، 12 رغيف مع 12 دجاجة، وأنا قائد الوفد، يعني معي وفد كمان، بيت ريمة، هذا زمان، وحضّروا كل شي والعيلة كلها. فجأة أجوا علينا ناس من ال48 وطوّلوا. بعدين باقول للشباب في مسخّن في بيت ريمة. يا زلمة شو مسخّن بعدين خلّيه أجله. شو أجله الزلمة طابخ ودجاج وبيت ريمة بتعرف فلاحين يعني. ما آه. رُحناش ولا اعتذرنا، شايف؟ هذا الحكي زمان. فهو بيقول لي: "شو في؟" قُلت له: "أجا عندنا ناس من حيفا وانشغلنا وكذا." فضحك، هو بيعرفني زيك، قال لي: "والله كنت باتوقع وحكيت لمرتي زياد ممكن يفلمنا." لَم الجيران وأكلوا المسخّنات، سَب علي بعدين و سامحني. والله زي هيك طب مثلًا. وهاي القصص أنتِ طول عمرها موجودة عندك وأنت طالب وأنت أستاذ دايمًا، والّا دايمًا، دايمًا دايمًا؟ والله حتى بالمدرسة. بالمدرسة بس وأنت هاي بتدرس؟ بس هاي المدرسة لأ، وأنا بادرّس بس أحمد. ارجع لي وأنت بتدرس هسّه، وأنت وأنا بتدرس بادرس كنت هيك؟ طبعًا هيك طب ما والامتحانات. أساتذتكم زمانات فعليًا ما هم آه، الحدا اللي زيك ما كانوش بيرحموه. طبعًا 100%. أنا طوّش وانضربت وأبوي وكذا والمدير صاحب أبوي وسامحه وبيهمش وزياد مجنون وزياد غريب، ومشت الأمور هيك. بس بالمدرسة العشوائية هاي فادتني. راح أحكي لك أنت، هذا ضمن الحوار. خلّصنا، هلأ بلشنا. العشوائية بالتدريس فادتني جدًا، لأنه انسجمت مع أسلوبي في تعليمهم. أنا باحبش الأسلوب المسطري والواضح والمقيد والمراقب والممنهج، عرفت كيف؟ أنا عشان هيك القطان اللي أنا فيه هلّأ، الشباب أصحابي الخبراء التربويين الأكاديميين بيحكوا لي دايمًا: أنت بتحكي أشياء جميلة أو بتعمل أشياء جميلة مع الطلاب، بس عشوائية وما بتبني على بعضها. يعني أوكي بادخل على الصف، أنا ما عنديش منهاج، ما عنديش مثلًا إنه اليوم بدي أعطي هيك. بشرفي أحمد إنه الأمور بتيجي لحالها هيك. اليوم بدنا ناخذ كذا، اليوم بدي أحكي مع صاحب هيو في مقهى رام الله، اسمع إسماعيل الهباش، إسماعيل أنت فاضي؟ بيقول لي آه، باقول له تعال على المدرسة وجيب معك فيلم. مش مخطط له. أحيانًا بيقول لي أنا آسف مشغول أو بييجي فورًا. المدير بيتفاجأ والمدرسين بيتفاجئوا والطلاب بيتفاجئوا وأنا باتفاجأ كمان يعني، عرفت كيف؟ وبيمشي فيلم مرتب وفي الآخر المدير بينبسط والطلاب بينبسطوا. فطيلة فترة تدريسي هي فترة عشوائية مبعثرة، مش منهجية، بتشبه حياتي يعني، عرفت كيف؟ ومشت الأمور هيك سنوات طويلة. حتى وهو في أنتِ زياراتي إمم، اتفضل كمّل. حتى في زياراتي للمدارس، المدارس اللي كنت أروحها. أنا قعدت أحمد 20 سنة باعلّم في مدارس مختلفة. تعليم تقليدي، عربي، مهارات، إملا، قواعد، كذا، تقليدي جدًا، وما كنتش أستمتع جدًا. فحكيت لمدير جديد هيك حسّيته بيفهم وكذا ولطيف، قُلت له: "أنا بدي أدرّس، نفسي أدرّس كتابة إبداعية." قال لي: "هاي زياد مش مدرسة خاصة، إحنا وزارة التربية في منظومة في أوامر." قُلت له: "يا زلمة في أوروبا بيعلموا كتابة إبداعية يعني بكالوريوس في كتابة إبداعية." قال لي: "مش راح يفهموك يعني هون ولا التربية ولا الطلاب راح قُلت له: "أعطيني فرصة." قال لي: "قبل ما أعطيك فرصة بدي أحطّك أمين مكتبة عشان تكون متحرّر من الدروس." فأعطاني أمانة المكتبة ووقتها بدت حريتي في التعامل. يعني ما في إمم. حصص عندي ولا في جرس ولا في حدا مفتشين، عرفت كيف؟ وبدت حياتي الجديدة هناك مع الطلاب بالمكتبة. وكنا هناك نعمل كل إشي، كل إشي يعني أشياء لا تتخيلها ولا تتصورها بالحدود المسموحة طبعا.
ما فيش حريات كاملة، مدرسة هاي يعني مراقبة من الجار، مراقبة من المفتش، من المدير، من أهالي الطلاب، من الطالب نفسه، من المعلمين. من خلال المكتبة بدأت حياتي مع الطلاب تأخذ منحى جديد. وبديت أنا زياد الكاتب هناك في الصف. كنت أنا عندهم مدرس عادي بعلم قواعد وإملاء ومش عارف إيش. مليت منها لأنه ما فيش فيها إبداع. وحتى لو حدا حكى لك انه بتقدر تحول القواعد لابداع، مش هذا عالمي اصلا. يعني حتى القواعد ما هي عشان رياضيات، هي رياضيات لغويه، مش عالمي انه فاعل ومفعول به. يعني اشياء ثابته، اشياء لازم تؤمن فيها، اشياء لا يمكن معارضتها، لا يمكن مناقشتها. تقدرش تقول لواحد انه جاء الولد، جاء الولد، بدك تقول جاء الولد لانه فاعل. بس في الكتابه الابداعيه بالفنون في هناك خيارات، في هناك أحاسيس مختلفة، في هناك اجتهاد، في هناك نقاش، وفي هناك متعة بإنك تفكر. عرفت كيف؟ القواعد بتحفظها، بتطبقها وانتهى الموضوع. الإملاء كذلك بتحفظها، بتعرف نظريات الإملاء، الهمزة وين ومش عارف إيش، على واو على ألف على ياء، وانتهى الموضوع. ما في إبداع، ما في متعة. وأنا زلمة يعني أنا جيت على التعليم بالصدفة يا أحمد. أنا اتخرجت لغة عربية بالغلط، ما كنتش عارف شو معنى إنه أنا أصير يعني أدرس لغة عربية. شو يعني؟ طب شو المستقبل تبعي؟ ما حدا حكى لي. وما كانش في نوع من التوعية للطلاب في المرحلة الثانوية، إنه يجي عليهم مثلا ناس ينصحوهم إنه ادرسوا كذا حسب السوق، حسب رغبتك، حسب شغفك. فرحت على جامعة اليرموك بال 83 عربي، درست عربي، وجايب أنا مبلغ يعني معدل منيح. رُحت اللي بتهرب، باختيارك والّا لقيت حالك تدرس لا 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 عربي؟ لا، يعني أبوي حكى لي عربي منيح تطلع مدرس. ما فكرتش أو ما كنتش يعني واعي في تلك الفترة شو يعني إنه أنا أصير مدرس. يعني هل بيلائمني ولا لأ؟ تخرجت بال 89. في فلسطين اللغة العربية، إذا أنت دارس لغة عربية في عندك خيارين: يا إما مدرس لغة عربية أو مدقق في إحدى الجرايد. لما رحت على فلسطين بكت أوسلو بادية، وأنا زلمة غير منتمي لفصيل، عيلتي مش كبيرة ولاجئ، يعني أنا صعب إنه أنا يعني أتوظف حتى لو امتلكت كفاءات، لأنه كانت في بداية أوسلو كل أنصار الفصائل وأعضائها يعني داشعين على الوظائف. وزارة الثقافة كلها كانت من، يعني حاولت أدخل على وزارة الثقافة، كانوا يسألوني أنت مين جابك؟ بقول له أنا لحالي، أنا عندي، أنا مراسل جريدة اسمها أخبار الأدب كنت مصر، جريدة شهيرة، وعندي نصوص وبكتب قصص. فهم صاروا يضحكوا إنه مش هيك الأمور. يعني حتى يعني ترددوا يحكوا لي إياها، قالوا لي أنت لمين تابع؟ قلت لهم تابع لمين؟ مش فاهم إشي. أنا تخرجت من جامعة يرموك ومعي شهادة وبكتب، وهي نصوصي بنشرها في صحف مصرية، وهي شهادة يعني بطاقة تثبت إني مراسل صحفي لجريدة شهيرة جمال الغيطاني بقودها، روائي شهير. بيعرفوش جمال الغيطاني وبيعرفوش أخبار الأدب رغم أنها كانت توزع في رام الله، يعني كانت مجلة شهيرة، جريدة. بعدين واحد حكى لي يا زياد أنت لازم تكون ابن فصيل، كل أبناء الفصائل هون. فبالفعل رحت على دائرة معينة، يلا هم أصحابي كلهم من فصيل معين. إيه، فهمت القصة. وصبت علي الخليلي، كان شاعر معروف هناك، كان مدير عام وهو شخص بسيط ورائع وحميمي قال لي زياد يجب أن تكون ابنا لفصيل حتى تتوظف، هذا في بداية أوسلو، تتوظف في الوزارات. فأنا أسقط في يدي ولم أجد غير المدارس. نعم. رحت على أعلم لغة عربية، وبدأت هاي الورطة وهذا هذا المطب وهاي هذا الحفرة، بسميها حفرة. بس في الآخر يعني إذا بدي أحكي لك بشكل مبكر هلا قبل ما تسألني كيف أنت صرت تحب هاي المهنة بعدين، وقفت أمام حالي يعني إنه أنا طبعا بدي أضل أعيط في المدرسة، بدي أضل ألطم، بدي أضل أقول مشروعي الثقافي ضاع، وبدي أضل أقول زياد الكاتب انتهى، وبدي أضل أقول أنا بدي أضل بين هذول المدرسين مع احترامي لهم اللي هم بيشبهوا بعض كلهم، واللي هم تقليديين. رغم احترامي لهم أنا بديش أعمم فيهم في ناس كثير يعني بيحاولوا زيي يقدموا تعليم مختلف. بس بشكل عام المدرس هو المدرس في كل مكان يعني. عرفت كيف؟ فأنا بينهم كنت يعني مستغرب من وجودي بينهم، ومستغرب من وجودي في المدرسة كلها كمكان ثقيل وغريب. شو يعني إنك تيجي على المدرسة في ساعة محددة؟ شو يعني إنه جرس يطلعك؟ طب أنا مش هيك حياتي.
أنا بانيها مش هيك أحلامي. كان حلمي أحمد إني أكون صحفي، وعندي مكتب صحفي، آجي الساعة 10:00 أكون مراسل لجرائد مختلفة في العالم العربي، أكتب بحريتي بدون واحد يقول لي شو هذا، ويجيني راتب محترم. هيك كانت أحلامي. بس تورطت بهذا المكان. البداية كانت صعبة جدًا، جدًا، لدرجة إني فكرت أترك. بعدين أتساءل أنا وأبوي، طب وين بدك تروح؟ كانت غابة، عن جد غابة. اللي مش منتمي لفصيل أو ما عندوش واسطة كبيرة أو أبوه مش مليونير أو مش ابن عيلة كبيرة ومعروفة سيضيع، وأنا ضِعت. فلجأت إلى المكان الذي شكل ورطتي، التي فيما بعد حوّلتها إلى أغاني وحب وجمال وحدائق. طيب، أهلا وسهلا فيك، نور التقارب. بالعادة إحنا حبيبي. بنترك الضيف يعرف نفسه كما يحب، فأنت انطلقت يعني من غير عرفت حالك كما تحب. ضل عندي فضول أعرف قديش أنت كنت ابن بيئة سياسية أو بيئة مسيسة نشأت فيها. في البيت ما كانش في بيئة سياسية نهائيًا. أنا كنت على أطراف الفصائل. درست في جامعة بيرزيت بال82 قبل ما أروح على اليرموك، ورايح هناك بالملابس اللي رُحتها، اللي كنت أروحها على مدرسة عين يابرود. بنطلون غريبة من تحت بصركيف، وأواعي نفسها نظيفة بس مجعلكة وغريبة. برضه ما حدا حكى لي أنت في جامعة هون، أنت زياد في جامعة يعني في بنات حلوات وفي نظام وفي المظهر يعني بيعكس ثقافتك بيعكس شخصيتك وبيجيب لك أصحاب وبيجيب لك وضع اجتماعي. وهذا سبب لي إشي أنا حابب أحكي لك إياه، لأنه غريب كان. الحارس، وأنا أتذكره بدين وسمين وطويل، كان دائما يراقبني وأنا بالكافتيريا. يقول لي مرحبا، عفوا، مين حضرتك؟ أقول له أنا زياد من الجرزون هون. قال لي من الجرزون كمان، معك هوية؟ أقول له أنا بالجامعة. قال لي أشوفها بالله. فيشوف الهوية يقول لي ويضل يطلع فيي مش مصدق كمان يعني، ويروح ويرد يرجع واحد تاني يقول لي أنت معك هوية؟ أنت وين تدرس؟ بقول له لغة عربية هون. دخلت لغة عربية. إيه، مش مصدقين إني أنا طالب جامعي. والمفارقة الغريبة إنه أنا تركت الجامعة لأسباب غير هذا السبب، رغم إنه مزعج كان. السبب الرئيسي كان إنه كان في إضرابات كتير وإغلاقات كتير وحوادث سياسية وكذا وكذا. فأبوي حكى لي روح على اليرموك أحسن. رحت على اليرموك، بس تخرجت من اليرموك. بدي أرجع لك أخربط الزمن شوي. تخرجت من اليرموك ب89 أحمد. جيت على جامعة بيرزيت بالتسعينات، كانت أول زيارة لإدوار سعيد. تمام. وفي دعوة معي، ورحت على الجامعة على أساس إنه أنا متخرج وبدرس في مدرسة ورايح بدي أشوف إدوار سعيد. تلاقيني نفس الحارس. قال لي هويتك لو سمحت. قلت له الحقني يا زلمة، أنا شرفت من الجامعة عشانك. قال لي مين حضرتك؟ قلت له أنا اللي كنت تسألني دائما تبع الجلزون وين هويتك. قال لي مش متذكر. قلت له هلكتني يا زلمة. قلت له أنا رايح أدوار سعيد هلا. قلت له الله كلها طب أعطيني هويتك. صار هيك حطها عنده على البوابة ودخلت. بس كانت مفارقة غريبة. طب فهي القصة. حتى بمرحلة اليرموك، ما يعني مرحلة اليرموك بعتقد من ال 85 لل 89 من ال كمان. 83 لل 89. أنا درست في بيرزيف 82. اوكي. دخلت يرموك 83 لل 89. بهاي المرحلة كمان كنت يعني محاط بأجواء سياسية بكل مكان. إذا هربت طبعا، أنت فعليا من الإغلاقات طبعا. في اليرموك كمان ومع كان في ذلك أجواء ومع سياسية. ذلك كنت على الأطراف. كان لي أصحاب من كل الفصائل ومش عارف أنسجم مع حدا. ليش مش عارف؟ ما بعرف. بس مش بس بس إذا آه. بدنا نتجاوز فكرة الفصائل على مستوى التأسيس، على مستوى قد إيه العائلي المحيط، أصدقائك، علاقاتك كانت ناس مسيسة، ناس متفاعلة سياسيا. طبعا، طبعا. أنا كنت قريب لليساريين بشكل عام، بدون الانخراط معهم أو الانتماء التنظيمي معهم. عرفت كيف؟ بجوز لأنهم أقرب للكتب وللثقافة، ممكن هذا السبب يعني. وهم أصدقاء محليين يعني بالمخيم، جارنا كذا، درس معي بالمرحلة الثانوية. هاي الأسباب الأساسية. في اليرموك عشان أكمل لك قصة الرعب من الوثائق اللي شكلت لي رعب لحد الآن، بالإضافة لحادثة صارت معي وأنا مروح من رام الله للجرزون بطفولتي كمان، قبل قصة الحارس وقبل قصة الأواعي المشرشرة. باليرموك ضيعت جواز سفري أول ما دخلت أحمد. صحابي بيقولوا لي أحسن أنت هلا برجعوك على الضفة، كيف تضيع جواز سفرك؟ قلت لهم مش بعرف إني ضاع بالسيارة كذا. قعدت شهر وأنا أدور عليه. فصارت عندي الوثيقة إشي مقدس. أنا لما أروح على المطار هلا إيدي بتكون على الجهاز هيك، على الجواز هيك هيك هيك، خوف ما يسقط مني. أرجع لك للطفولة. بطلع في باص الجلزون، كان شوفيره واحد اسمه شهوان.
لاحقًا صار صاحبي. الغريب إنه الكل بعدين بصيروا صحابي، يعني هذول اللي باشتبك معهم. شهوان قطع تذاكر وأخدت أنا تذكرة بس سقطت منّي. لمّا أجى واحد يلمها قال لي: "وين تذكرتك؟" قُلت له: "سقطت منّي بعرف شلون." قال لي: "انزل من السيارة، انزل من الباص." كنت صغير لسه يعني، فشكّلت لي قضية الوثيقة اللي بدي أثبت فيها وجودي أو أثبت فيها أهلية وجودي في مكان، شكّلت لي رعب. حادثة أخرى أحمد، معلش أركّز على النقطة هاي لأنه شكّلت شخصيتي هاي. في مكتبة البيرة قبل ما تتشكّل الأولى، كان في شاب هناك ولاحقًا صار صديقي، صار من قُرائي. في صبية بتمشي وأنا بامشي قدّامها وأنا صغير بالعمر، كنت بثالثة إعدادي. بجوز جذور المسألة هون. فأنا كتفي أجى بكتفها بتقول لي: "يا عيب عليك، يا عيب الشوم عليك." قُلت لها: "شو فيك؟" قالت لي: "أنت دفعتني." قُلت لها: "أنا مش شايف، لأ." وبعدين ارتبكت وما عرفتش أدافع عن نفسي وطلعت مهزوم، تخيّل؟ وما قدرتش أوضّح لهم إن أنا يعني بريء وأنا ما انتبهتش. في الآخر 2 هدول صاروا من قُرائي وقالوا لي: "إحنا مش متذكرين الموضوع." فكل هاي الأسباب، كل هاي الحوادث شكّلت عندي رعب من قضية الوثيقة اللي بتثبت إنه أنا ابن هذا المكان، سواء جواز أو تذكرة باص أو تذكرة سفر أو قطار أو هوية شخصية. أستاذ زياد، كيف بتحبش الناس توصفك؟ آآ شو هالسؤال الغريب اللي أول مرّة أسأله. أنت يعني كلبت السؤال، هذا سؤال بيقاوي. لا، ما هو آآ أنا شايف كمان إنه أنت يعني كنت بشوف لك مقابلات، أنت بتقود المقابلات لحالك آه. فعليا يعني. بس يعني وهلأ أنا هذا شوي أنا باقودها. وياك بدنا نتعاون مع بعض، بتعرف هي في حوار في محاور وهيك. اقمعني، أرجوك اقمعني وقُل لي لا يعني لا، ما بقمعك أنا، اقتحمني. أوكي. وإشي تاني، أنا أصلا بفورمات البرنامج يعني بجرب دايما إنه أتعرف على الضيف كما يحب، مش زي طبعًا. ما موجود دائما على جوجل عنه أيوه. ودائما فعليا كيف ما بتحب يتم وصفك، تصنيفك، صحيح. تسميتك، خاصة الشخصيات اللي بتطلع أو بتروح أو بتيجي كتير. بتلاقي صحيح. حالك على جلسة والناس أيوه. بتسميك وبعدين شوي وبكشف لك السؤال الثالث. تمام. أنا باحبش الناس تسألني سؤال أو يعني يعني توصفني بشغلة وعلى فكرة يعني ملزقة فيّا، أنت عارف كيف؟ كيف لمّا واحد يكون مثلًا صديق واحد منتمي لفصيل، الناس بيحسبوه إنه هذا ابن الفصيل حتى لو في آخر اليوم في قبره، إلا أنت فلان، أنت كذا، أنت يا عمي أنا ما كنتش، ده أنت كذا. الكاتب النسونجي، الكاتب الإباحي، وأنا لست كذلك حقيقةً، ولو أنا كذلك باحكي، بس هم مش فاهمين صنعة الأدب وصنعة الكتابة كيف. هم لا يعرفون بأن النساء في قصص زياد خداش هي نساء وهمية نابعة من خيال ومن شطح وكلاك من حرمان. يعني أنا كتير وصفوني كتاب أصحابي قالوا لي: "أنت النساء اللي بتكتب عنهم في مخيلتك." قُلت لهم: "آه، جزء منهم وأغلبهم في مخيلتي، باستعين فيهم عشان أكتب." عرفت كيف؟ هاي القصة مأرقتني إنه أنت يعني حتى أقول لك أحمد، هذا الحكي كان زمان، كنت أنا يعني بالفعل إباحي بالكتابة وحر وصريح، بديش أقول إباحي بس حر وصريح، وباواجه الأشياء كما هي. لاحقًا طوّرت أسلوبي مش هربًا وخجلًا من أسلوبي السابق، لأ، لأنه الكاتب اتطوّر وبعدين كبرت أنا، فصار عندي نضوج، صار عندي نظرة ثانية للأشياء وهكذا. طب وسؤال، أنت يعني مستوى التفاصيل اللي أنت بتذكرها، يعني هو الكاتب النسوانجي مش من جاي من يعني من مش تبلي تماما، يعني في لها أرضية، طبعًا. اللي هو في مستوى تفاصيل في كتاباتك فعليا ما بتجيش من حرمان، بتيجي آه. من معرفة. لأ، بجوز يكون خيالي قوي جدًا لدرجة إني يعني أخدع القارئ وأكيد هذا بالفعل هذا جانب لصالحي، إنه أنا قادر أقنع القارئ بأشياء لم تحدث، ممكن هيك. أنا كنت أتمنى لو استضفتك على هذا الموضوع. لنا لقاءات إذا بدك. أنا كنت أتمنى لو استضفتك على هذا الموضوع، لأنه هذا حوار، يعني هذا حوار طبعًا. طويل وأنا عندي شو. آه. احكِ لي قصتك مع فلسطين كيف بلشت؟ اشتباكك معها، القصة الأولى اللي خيلت العلاقة مش علاقة مجرد علاقة رمزية رومانسية. آه. آآ هو الاحتلال
آآ بيخلّيش حدا بدون ما يصطدم معاه، يعني يعلّم عليه. يعني لا يتركني لحالي، هو اللي بيشتبك فينا، هو بيورطنا، هو اللي بيواجهنا، فإحنا بنضطر إنه نواجهه، بنضطر إنه نتحداه وهكذا. آآ القصص الطفولة الأولى أنا كنت أشوف مثلًا، أنا باقول لك كيف، بدأت شرارة قصدك أنت الاهتمام بالسياسة والوعي بالفلسطين، لأ، أنا قصدي وهذا باجرّب يعني أدوّر إشي عليها شخصي. في داخل آه، كل صحيح. في عادةً إحنا بنحكي خُلقنا نحب فلسطين ونرضى حُب فلسطين وإحنا صحيح، مقاتلين بالضرورة والحكي هذا، بس صحيح. بتلاقي فعليًا في قصة شخصية اللي حرّكت سواء عند الفلسطينيين أو غيرهم صارت إمم، معهم أو صارت يعني أو شهدوا عليها، إمم. اللي بتحوّل العلاقة من مجرّد حنظلة محطوط على الحيط يا عيني لعلاقة عليك، اشتباك ما، صحيح. يعني يعني قصة اللجوء، يعني أنا سيدي كان دايمًا يحكي لي عن بياراته وعن أراضيه وعن السمسم اللي كان يبيعه وعن الحياة الجميلة والغريبة اللي بتشبهش حياتنا نهائيًا الآن. وأنا وجودي بالمخيم لمّا أقارنه مع الحياة المفترضة المتخيلة اللي كان لازم أعيشها، هذا شكل نوع من أنواع الصدمة الأولى والتساؤل الأول، أنا ليش في المخيم؟ طب هذا مش منطقي، هذا ثقيل، رغم إني ما عِشتش أجواء اللجوء، ما كانش على جسدي يعني، ما حسيتش فيه، بس توارثته كحكايات. مش بس هيك كمان، القصة مش قصة إنه يعني كرامة وانطردنا، القصة قضية ممتلكات، يعني إحنا فيش عندنا أرض حوالينا وبنفتقد للأرض، عرفت كيف؟ وأنا ساكن جنب جاري اللي باعرف عنه كل شي وبيعرف عني كل شي، يعني الخصوصية مدمرة الدنيا كلها. هاي الأمور خلّتني أوعى على قضية يعني خلّتني أعرف شو فلسطين منيح يعني. في حادثة صارت عمري ما بانساها، جيراننا وهم ولاد عمي عندهم أرض صغيرة هم، فاختلفوا على قطعة أرض صغيرة، صغيرة جدًا، يعني عارف كيف؟ فصاروا يتكاتلوا وكان سيدي معهم، أنا باتذكّر صغير كنت جدًا، بعدين اتطوّر الخلاف لكمات، كبار بالعمر، وسيدي يحاول يبعد عنهم، يعني يبعدهم، في الآخر سيدي حكى لهم جملة عمري ما بانساها، قال لهم: "متكاتلين على قطعة أرض صغيرة على نُص متر وتاركين آلاف الأبيارات والأمطار في بيت نبالة." وهم صفروا هيك قعدوا وهم يلهثوا، عمري ما بانسى هالمشهد. بعدين شوي، شوي حضروا بعض وصاروا يبكوا يعني. فهذا المشهد كتير أثّر فيّا عن جد يعني، ضل براسي إنه قديش اللجوء مأساوي، وما بيحسّش فيه إلا الشخص اللاجئ، عارف كيف أحمد؟ بجوز تكون أنت الشخص اللي أهله ما لجأوا وما تركوا كل هاي الخيرات يحس إنه الموضوع عادي، ممكن يكون ويستخدمه للرومانسية زي ما حكيت وللمفتاح وللحنين وللنظريات السياسية، بس داخليا في حسرة قلب لا توصف. بنفع هون تساعدني أفهمها أكتر، وأنا باعرف إنه مستحيل يعني أتواصل معها بالكامل، بس اربطها لإنه في مثلًا إذا بدنا ناخد قطاع غزة هو مجتمع لاجئين بالأكتر، مم. إذا بدي آخد فعليًا طول كرم مع الوقت انمسحت المساحات هذه اللي موجودة ما بين يعني على مستوى جغرافي، على مستوى الأرض، على مستوى الشغل، لما إجت السلطة كمان انخرطت الناس فيها، ضل في فوارق طبقية موجودة اللي مم. هي بتلاقيها ذاتها بين ابن المدينة وابن الفلاح، ابن المخيم والمدينة، عيلة ومش عيلة، والحديث هذا اللي هي صحيح. يعني هي أصلا موجودة في المجتمع. مم. بس اللي أنت بتقوله هو كمان يعني تجربة أنت بتعبر عنها برومانسية ولا فعليا في إشي خاص فيها؟ لا، في إشي خاص لأنه أنا كمان حياتي يعني كان المفروض تكون غير هيك. أنت عارف كيف؟ أنا دائما بتخيل أنا لو إني ما لجأتش، لو أنا في بيت نبالة كان أنا مدرس مثلا في جامعة يافا أو حيفا، وكان وضعي منيح، بروح على الدار، بروح على البحر كمان، يعني أنا بحكي لك عن الحرمان اللي أنا عايشه، عن الحصار، والحصار هذا شخصي وقاتل، يعني أنا بقدرش أتحرك، يعني حتى أقول لك إذا بدك تروح على نابلس بدك تفكر ألف مرة. فكمان مأثر على حياتي وعلى وجودي وعلى رفاهيتي وعلى عيشي بشكل طبيعي. مم. ولما أتخيل إنه أنا ابن مكان جميل وواسع وحر وآمن أكاد أجن يعني. من هون انطلقت شرارة الإحساس بفلسطينيتي، إنه أنا مظلوم بس عن مش هذا جد. الشعور عند كل الناس في الضفة الغربية وغزة اليوم؟ طبعا طبعا. محاصرين ضيقة، ما عندهمش أراضي، ما عندهمش قدرة يشتروا ويتوسعوا ويطلعوا، صح. فاقدين أمان، فاقدين مساحة. صحيح.
هذا أكيد عام بيكون طبعًا 100%. بس أنا باحكي عن اللاجئ بشكل خاص. أنا متأكد إنه عنده إحساس خاص بالموضوع، متأكد تمامًا يعني. ورغم إنه كل فلسطين زي ما حكيت أنت، فلسطين كلها تعاني، كلها محاصرة، كلها مطاردة، وهكذا هو الوضع. يعني أنا مفكر حتى على مستوى الخيالات، أنت اللي بتقولوا أنا من شو محروم، أصلا جزء من هوية الناس اللي ساكنة جوا إنه هي محرومة، مثلا بيعبروا عنها محرومة من البحر، محرومة إمم، من حيفا، محرومة من يافا، محرومة من خيار. إنه حتى لما الواحد بدخل جوا على إمم، مناطق ال 48 إنه بحب جدا لو عنده دار في حيفا ولا دار في مكان تاني ولا كذا، بس كل هذا صحيح، الخيار فعليا كيف مش متاح له بالكامل، هو اللي أنت بتحكي عنه هذا مشمول إمم، عند الكل يعني صحيح، أكتر من إشي تاني. معلش صحيح، إذا بدي أرجع أرجعك للذاكرة الأولى أو الذاكرة الشخصية الأولى بالاشتباك مع الاحتلال، إمم، إذا في حدث صار بشكل مباشر اللي حول لك هذه العلاقة، لأنه حتى بتعبيرات اللجوء أنا بشوف جزء كبير منها يعني إمم، كتير بتوصل لي شو معنى اللجوء، بس إمم، لساتها تعبيرات رومانسية ما صحيح، مستكش ما صدمتكش يعني. صحيح. ففي طيب، حادثة صدمتك تقدر صحيح. تستحضرها؟ أنا مروّح من رام الله على الجرزوان، وكنت بالإعدادي ومعي صديق إلي، حاجز سيارة، حاجز عسكري، نزّلنا، خلّى كل واحد فينا يضرب التاني كف، وكل ما نضرب كف خفيف يكون أكتر، أكتر لمّا ضربنا حال يعني ضربنا حالنا أو ضربنا بعض وكإنه إحنا أعداء. روّحنا على الدار كفوفنا حُمر، شايف كيف؟ ومصدومين، وغير الإهانات الشخصية والألقاب الغريبة هذا حادث من الحوادث، عرفت كيف؟ آآ وإذا أتذكّر لك كمان أشياء يعني مثلًا محسوم كلنديا، يعني قديش بيصير إهانات. يعني مرّة محسوم كلنديا قدّامي صارت الشغلة هاي، واحد حامل تنكة زيت ورايح على القدس من رام الله، فمش عارفين شو الزيت أو مش عارفين شو فيه أو مش عارفين يفتشوه، بعرفش كيف القصّة، مسكت في مجندة مسكت الزيت ودلقته على الزلمة قدّامنا يعني، والزلمة كبير بالعمر يعني. وهذا كان مشهد يعني مريع، يعني لا يُتحمّل أبدًا. ومشاهد يعني متناثرة كثيرة، عرفت كيف؟ بالبداية حوارنا حكيت لي كيف انك لقيت حالك كمدرس، ما كنتش كتير حابب تكون مدرس، كان عندك مخيلة تانية عن حياتك، إمم. بس في هذاك الوقت فعليا مخيلتك عن المدرس او مكانته او صورته شو كانت في وقتها؟ كانت صعبة جدًا لأن أنا كنت أشوف المعلمين تبعوني وتبعين بعدين أبوي أنا مدرس، وكنت أشوف معاناته. كان يحكي لي دايمًا طلاب شوي أزعجوني اليوم، باقول له كيف أزعجوني؟ باتذكر هاي الجملة اللي حكى لي إياها أنا وأرعبتني. بيحكي لي كبار بالعمر وأنا باحبش أضرب وباضطر أنادي المدير، وغير هيك بيسخروا وكذا، ومرات بيضربوا طباشير ومرات كذا. فأنا باقول له طَب يعني شو الحل يعني؟ قال لي: "ما في حل لأن أنا مش عنيف وأنا زلمة مسالم." فوقتها اقترحت عليه ياخد يعني طلاب صف أقل، وأخد بالفعل ابتدائي ومشت حياته. بس في البداية كان يعاني جدًا، كان يروّح على الدار متأزم يعني. أنا مش عارف أسوي إشي مع الطلاب هذول يعني، مش عارف أستوعبهم، مش عارف أحتويهم، وبالصف 40 واحد أنت بتعرف، يعني كارثة كانت. كان سيدي وأنا صغير ضل يقول لي هذا الحكي وأنا بالابتدائي: "الله يا سيدي يخلّيك تطلع مدرس، يا رب تطلع معلم زي أبوك." هلأ أبوي تجربته الأولى مع التعليم أول ما بدأ بالخمسينات، لأنه هلأ تقاعد زمان، كانت تجربة رائعة من نواحي كثير. ما كانش في شغب بالمدارس، كان وضع المعلم ماليًا ممتاز جدًا. يعني كان أبوي ياخذ 15 دينار وكيلة اللحمة كانت بكرشين. أنت عارف كيف؟ يعني وضع كتير كانوا الناس يحبّوا كلّهم يصيروا معلمين. هاي في البداية كانت. كان سيدي حرّضني على ذلك، شوي أنا تمنّيت أكون مُعلِّم، بس لمّا شُفت تجربة أبوي ولاحقًا أهم إشي أحمد شُفت تجربة المُدرّسين اللي كانوا يعلّمونا بالمدرسة بالجلزون يعني، المدرسة الإعدادية، كوارث. وأنا ما كنتش أشارك فيها، لإنّي كنت أحزن على المُدرّس. بلاوي، كوارث، يحطّوا أشياء على الكرسي، صراخ، صوت، وما نفهمش إشي كمان، اللي بدهم يتعلّموا ما يفهموش إشي. فصارت غير قضية إنه الناس إنه في الشوارع، إنه معلم مدرسة مرة واحد بيحكي لي
هذا معلم مدرسة ما هو مسخّم. قُلت له: "مسخّم، كيف مسخّم يا زلمة؟ هذا صانع جيل وصانع وجدان وصانع مستقبل." كان لا يا زلمة شو هالحكي هذا، المدرسين اليوم مساكين. هاي كلها يعني أنت عارف كيف، شكّلت لي هاجس رعب هيك حكى لك هذا مدرس مسخم؟ آه والله. ظلت في راسي قصة مسخّم، وحتى أنا لمّا بديت أدرّس، بتعرف الواحد لمّا يسمع كلمة ويخاف منها أو يؤمن فيها بصير عن جد مسخّم. فأنا أول ما دخلت المدرسة كنت مسخّم. كانوا المدرسين أنا شعري بتعرف نيجرو باحلكوش ومش متجوّز، وكُتب دايمًا معي وباحكيش مع حدا كتير. مش تعاليًا عليهم، بس لإنه أنا يعني مش واجد يعني فوارق يعني شو اسمه مشتركات بيني وبينهم، مش كلهم مش كلهم. كمان مرّة بديش أعمّم عشان ما حدا يطلع علي يقول لي أنت بتهاجم الوزارة وبتهاجم المعلمين. في منهم بجننوا واتبادلت معهم الكتب، وفي منهم بيكتبوا شعر. بشكل عام استقبلوني استقبال منفّر وغريب، إنه مين هذا اللي مش متجوّز واللي شعره كبير مش حالكو ودايمًا معاه كتب وما بيحكيش مع حدا، وكل يوم يجيب جريدة. طبعًا لا يقرأوا جرايد هناك، لا يعرفونها أصلًا. هذا في البدايات وأنا أعلّم لغة عربية تقليدي كنت، عارف كيف؟ والمدير حتى كان يعني أحيانًا يتعامل معي إنه كإني واحد طارئ على المكان. كان المدير شخص تقليدي. مع تجربتي المدير هلّأ باحكي لك شو صار معاه وشو صار فيه، مع تجربتي ومع تفاعله معي. أكمل لك والّا تسألني كمان؟ ليه أنت روايتك عن المدرسين زمان بتتناقض مع رواية المدرسين عن أنفسهم زمان لمّا درسونا؟ آه، أنا باقول لك ليش. الوضع كان مختلف زمان. الوضع زمان مختلف، حتى بالستينات والسبعينات بدأ الانحدار بأواخر الثمانينات والتسعينات. شو الأسباب باعرفش، لإني زي ما حكيت لك أنا مش خبير تربوي يعني. لأ يعني بنقدر نتوقع، أنا فاهم إنك مش خبير تربوي، بس آه، بنقدر نتوقع يعني فيه تحليل اجتماعي، سياسي، آه، اقتصادي، ممكن تربوي لمكانة انفتاح المدرس. مليون زاوية فيها. ممكن يكون انفتاح العالم على بعضه، انتشار الفيسبوك والإنترنت، التفكك الاجتماعي والأسري، قلة الراتب تبع المعلم اللي ضربوا غلاء المعيشة، فصار قلة الراتب مع قلة القيمة. ما هي دايمًا إحنا عندنا راتب ضخم، شخص مهم لازم نحترمه ونسلِّم عليه، هيك للأسف الشديد يعني. هو هذا 2024 اللي أنت بتقوله فيسبوك آه، وكذا، بس أنا لسه باحكي قاعد على يعني لمّا كنا بالثانوية دخلت ستار أكاديمي عملت ثورة عند المدرسين وقتها، السوبر أحمد، ستار والستار أكاديمي. أحمد أنا عمري 60 سنة. بعرف أنا أستاذ. كبير، أنا بعرف، ما كبير. أنا عم بارجع، لأ أنا قاعد بارجع لورا فعليًا، بس أنتِ لمّا بتقول إنه الزمن اتغيّر، عملت قفزة آه، على السوشيال ميديا، فباقول لك السوشيال ميديا تغيير حديث يعني طارئ آه، حديث اليوم. بس إمم، ما قبلها فعليًا إنه مثلًا لمّا بنحكي بالتسعينات كانوا إمم، الأساتذة يحكوا إنه زمان أنتم ما كنتوا اليوم بتحترموناش أو كذا، لسه كان الوضع الاقتصادي للمدرسين مكانتهم الاجتماعية يعني آه، كيف كانوا يحكوا أفضل، كيف كانوا آه، يحكوا كيف يتخيلوها أفضل، وفعليا صارت تتدنى سنة بعد سنة، يعني صار واضح الإشي. بس بحاول أمسك هيك زي إطار زمني لإذا في حوادث عامة هاي بدها واحد أكاديمي وخبير تربوي يحكي لك ليش، أو عالم اجتماع. على فكرة أنا وياك أحسن خبراء في هذا المجال. أو عشان بدنا نحكي بشكل عفوي يعني بدون تنظير بدون لا قواعد. احنا بدون تنظير، ما هو هذا كمان شغله بدي احررك منها. آه، اسمح لي، في تقارب بالباحث او الاكاديمي او المحاط في باحثين واكاديميين بيجوا عنده هاله او تخوف من رقابه، ما لانه الحمد لله ببلدنا حارتنا كتير صغيره وكله براقب كله. فلا صحيح. بنفع نفكر بصوت عالي احنا فعليا أنا بافكّر يعني. بصوت عالي طبعًا، اه آه. على فكرة فبنفع نفكر بصوت موضوع عالي. كمان قِلّة قيمة المُعلِّم أو انهيار قيمة المُعلِّم إلها علاقة بانهيار قيمة الإنسان يعني. يعني حتى امم أقول لك شغلة، يعني أنا في الشارع باتذكّر لمّا كان يمرُق اختيار أو كذا أو يطلع اختيار في باص أو اختيار يكون بحاجة لمساعدة، إحنا كُنّا نحترمه ونقدّم له مساعدة ونقعّده في الباص لمّا ييجي. الآن الأيام هاي أنا باكون مارك بالشارع وفي ولاد صغار سابع وتامن، حَج، هويتك وقعت منّك. أتطلّع فيش هوية، بيتخوّزوا. أنا باقول أنا في زمني معقول كنت أعمل هيك؟ مستحيل. واحد امم شعره شايب ومبيّن كبير وشاب صغير شو مش شاب يعني طفل بالسابع عم بيتخوّز على رجل كبير. انهيار كامل يا رجل، عارف كيف؟ غير النقاش لمّا يتناقش مع واحد كبير، ما فيش ذوق، ما فيش احترام. فالمنظومة كلّها تبعة الأشياء خربانة.
وانعكست كمان، هو المعلم ومكانته جزء من المنظومة الاجتماعية تبعتنا. هلأ ليش صار هيك؟ ما بعرف. الاحتلال له دور، إلا إذا بدناش نحط الاحتلال على كل خطأ وكل مشكلة وكل أزمة زي ما بنعمل دايمًا يعني. بس أكيد له دور كمان، لأنه ما مش له معيشنا له حياة له طبيعية. له دور مش كبير معيشنا طبعا. طبعًا. يعني مستوى المشاغبة اللي موجود عند الطلاب في المدارس العربية، قادر أتخيل مستواه. إحنا عنا بزيادة دائما آه. يعني. يعني بس مجرد إنه في أستاذ يوم من الأيام أو مدير مدرسة بمرحلة من مراحل لما إمم. كانت في الانتفاضة في فوضى سلاح، صار آه. شكل من أشكال الحفاظ على وجوده إنه يحكي لنا روح طلع، روح جيب لي الورقة الفلانية من الجرار الأول عشان تفتح الجرار وتلاقي مسدس موجود، وتحكي في المدرسة كلها إنه الأستاذ فلان الفلاني عنده مسدس. يا يعني إلهي! هاد إشي مختلف يعني طبعا. طبعًا مختلف طبعًا آه. 100%. وعلى فكرة مع قلة مكانة المُعلِّم عشان يدافع عن نَفْسه، طبعًا مش الكل بيعملها، مش الكل بيعملها عفوًا، قليل ما بيتحمّلوا. أنا اتحمّلت في بدايتي وأبوي اتحمّل، بس في مدرسين بيلجأوا للعنف، بيضربوا الطلاب ضرب عنيف عشان يدافعوا عن كرامتهم. باتوقّع بافهمهم هون أنا، رغم إني أنا بارفض هذا الأسلوب. بس واحد طالب بيرمي عليه طبشورة أو بتخوّت عليه أو بيسخر منّه قدّام الطلاب، بده ينجن، ممكن ينجن. اللي بيمارس العنف بالحالة هاي أنا بافهمه، بس بارفض اللي بيعمله. عرفت كيف؟ أنا كنت مم. يعني أفضّل الانسحاب أو أروح أحكي للمدير أو أقول له غيّر لي الوضع بس يعني، لإني باقدرش أنا أعنِّف طالب، مستحيل يعني مهما صار. هل تعتقد انه بالمرحله اللي كانت فيها المدارس صغيره، في كل قريه في كل محيط في مدرسه الناس بتمشي وبتروح عليها؟ يعني هذا يمكن لحد نهايه التسعينات الألفينات، لحد الألفينات ما كانش في كل قريه في إمم. مدرسه. بس بتخيل الوضع كان في القرى مختلف عن المدن، طبعًا 100%. لانه في الاستاذ فلان الفلاني هو ابن فلان من الحاره يا عيني الشرقيه او عليك، بالحاره يا عيني عليك، الغربيه. يا عيني عليك. بعدين احنا وصلنا فعليا، يعني انه كانت في تمام. قصة ثقافيا انه الطالب فلان الفلاني عمل اشي مع الاستاذ، يعني قصة كبيرة هاي. آه. واهله راحوا واهله اجوا هيك. فطول خيرم كانت قصة كتير عادية عنا. آه. لأ، زي ما حكيت، المُدرّس من عيلة، الطلاب كلّهم ممكن يكونوا من عيلته، وبيعرف إنه ممكن أبوه يزعل منّه للطالب، ممكن يقول له شو اللي عملته في عمك، في خالك، وقرايب وعائلات. المستوى الانضباط هناك أكتر. اللي شكّل الدمار أو التفكُّك، باتوقّع إنه المساحة اللي انهارت بين القرية والمدينة. عرفت كيف؟ كيف كانت يعني تم غزو المدينة القرية، تم تفكيكها، تم غزوها، تم اقتحامها بأساليب مختلفة، بالحياة، بالاقتصاد، بعلم الاجتماع، بالاختلاط. آآ العالم كلّه الدمار اللي فيه والمشاكل السياسية، الاحتلال، هاي كلّه انعكس على الإنسان وعلينا يعني، وسبب م. كل هاي الاضطرابات. م. وتراجع مكانة الفلاح برضه اللي هو كان عنده أرضه، 100%. يعني طبعًا. طبعًا. كانت بالنسبة له رأس مال، بطل لها قيمة اليوم طبعًا. طبعًا. قدام حالة. هاي القصص اللي أنا بحكيها أنت شفتها آه. يعني في بالك بتستحضر الأستاذ الفلاني. في القرى. آه. طبعًا. أنا هلّأ باعرف إنه في قرى يعني بيتم الاعتداء على المدرسين فيها، لأنه تفككت الهالة وضاعت والأستاذ الهيبة. والطالب من القرية. من القرية طبعًا، ما باقول لك حتى من القرية تم غزوها واقتحامها، واختلف الوضع زي ما كان قبل. يعني كان أشبه بالمقدّس بالتمانينات أو السبعينات أو الخمسينات، كان إله صغير المدرس، يجيبوا له أكل، الأهالي يحترموه، الطلاب لمّا يشوفوه بالشارع يغيّروا الطريق. تتذكّر قصة إنه أنا كنت أغيّر الطريق لمّا أشوف المدير أو المدرس. إمم. أنت هلّا بيهجموا علي أنا هجم، إيش أبو الزوز، صباح الخير أبو الزوز، بيهجموا علي. طبعًا محترمين هم ولطيفين أغلبهم، بدون وقاحة يعني بحب بيحكوها، بس كيف بمدّوا إيدهم وكذا يعني العلاقة صارت. وحتى في صحاب طلابي صاروا صحاب إلي، وبنقعد أنا وياهم في مقاهي وبنعم أو بنحضر أمسيات أدبية وبنتشارك في تبادل الكتب وهيك. بس أحيانًا بيجيك واحد وقح، كالعادة هاي بتصير مع الكل هاي، بينادي عليك من بعيد، إيش يا خداش، بطريقة يعني فيها نوع من وبيهرب. طبعًا أنا بافهمها، طبيعية، مش كل الطلاب بيكونوا. أنت عارف كيف؟ في طلاب بيصنعوا يومي، يعني أنا بيلاقوني بالشارع
مثلًا أنا ما باعرفهمش طبعًا الأستاذ، أنت بتعرف أحمد الأستاذ بيعرفش الطلاب، يعني باتذكّرهمش لإنه كتار، بس الطالب بيعرفه منيح، بيعرف كل تفاصيله. واحد قبالي هيك كبير، كبير يعني، علّمته بالأوائل التسعينات، بالأواخر التسعينات أو نُص التسعينات، في مدارس مختلفة في القرى، وهيك هو بيطلّع مبتسم باقول له: "حضرتك في إشي؟" قال لي: "أنت علّمتني بالصف السادس في بيت سوريك مثلًا أو في قطنّة." قُلت له: "والله ما متذكّر." قُلت له: "كيف كنت أنا؟" "شو كنت أنت؟" "كنت رائع جدًا، كنا نحبك جدًا، كنت تلاعبنا وتمزح معنا وما تعنفناش." يشعرني إنه أنا يعني هيك بسعادة ما في هذا اليوم اللي أنا باكون فيه، عرفت كيف؟ فبتختلف ردود فعل الأولاد لمّا يشوفوا المدرسين بالشوارع، وحسب يعني تربية الطالب كمان بترجع بالآخر. أنا كنت أشوف الطلاب اللي بيعملوا السلوك اللي أنت بتعمله هلأ بأثر رجعي، يعني آه، محاولة لتكسير أو تقليل سلطات، لأنه بتعرف الطالب من هو بيطلع من باب الدار في سلطة أبوه، سلطة المجتمع، سلطة أي أيوه، يعني هو ماشي، هو في ناس بتمارس سلطات عليه طوال صحيح الوقت. طبعًا 100%. وكمان داخل المدرسة سلطة الصفين الأكبر منك مع سلطة، إمم، يعني مش عارف صراحة، فبكون وسُلطة أتخيل المنهاج. آه، سلطة المنهاج. آه، فبصير أتطلع إنه جزء من التمرد اللي أنت بتسويه بحد ذاتك أصلا على كل فكرة شكل التدريس أو أنماطه، إمم، في إشي من مكان تاني الطلاب بيعملوه بقاوموه كردة فعل طبيعية على كمية السلطات اللي مفروضة عليهم. يعني كمية البني آدمين اللي بدهم يجوا يفرضوا سلطتهم على الطالب هذا، فببلش يقاوم فيهم. هو لما بقول وين خداش وبهرب يعني عفوا أنا بتخيله فعليا، بس عم بقول من محل وين يا خداش عشان ما يكونش أستاذ بكسّر ومش قادر، سُلطة ومش قادر يتعاطى مع ردة الفعل فبهرب، يعني زي صحيح. بحدا رن الباب وهرب بهذا الشكل. صحيح، صحيح. ب ب ب حلوة قضية السلطات اللي بتنتظر الطالب هاي المتنوعة. هلّأ إذا بدنا ننتقل على موضوع تاني أو تسألني قبل أنا أو باحكي لك إياها الجملة سريعًا هاي. هاي السلطات اللي كانت تنتظره وتضغط عليه أو الواجبات مرات أو المسؤوليات المتنوعة والثقيلة، أنا فهمتها تمامًا، لأنه أول شي كانوا هم بسن مراهقة أحمد، عارف كيف؟ وباعرف أنا أزماتهم وشو بدور جواهم، مطالب جسدهم، رغبتهم بالتحدي ورغبتهم بإبهار الآخرين، رغبتهم بالتنافس بين بعض. حوّلت هاي ال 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 الخ الخ ال ال الخ الرغبة في تحطيم المسؤوليات، مسكتها كلها وفهمتها وحوّلتها لنوع من أنواع التنافس الإيجابي بينهم. أنت عارف كيف؟ يعني هو بيحبّش المقعد، المقعد سُلطة برضه، المقعد اللي قاعد لازم يضل هيك، إذا عمل هيك اقعد منيح والّا طَب آه. ليش؟ مش عامل إشي الزلمة بينتبه عليك ما هو، إذا عمل هيك ولك نزّل إيدك عن وجهك، إذا اتطلّع ورا نظرة عادية مثلًا ولك دير وجهك علي وهكذا، يعني أوامر، نواهي، أوامر، هاي سُلطة كمان، أنا حرّرتهم منها. قضية أنا بدي أركّز لك على قضية الوجود بالصف الجسدي، الوجود الجسدي. اقعد القعدة اللي بتريحك بس بدون وقاحة، بدون تخويث، وبدون استهتار. هلا جزء منهم كانوا يتخوّزوا كانوا بالبداية لأن هم مش متصورين إنه حدا يسمح لهم يعمل هيك. إمم. مع تدريسي المستمر لأجيال مختلفة في نفس المدرسة أو لصفوف مختلفة قدرت أكون حوالي 30 واحد أحمد مش حافظين، فاهمين بالضبط شو بدي وعارفين شو مطلوب منهم. فكان الصف عبارة عن إشي أو هاي الخلية أو هاي المجموعة بسميها مجموعة من المبدعين اللي فاهمين شو معنى الإبداع وفاهمين شو معنى التطور وفاهمين شو معنى الثقافة. ساعدوني حتى أنا ساعدوني وحتى طوروني يعني كمان. كنت مستمتع جدا جدا معهم. طلع منهم الشخص المتطفل واللي جاي غصب عنه واللي فارضه علي المدير. يا زلمه وين اطلعه بالساحه خليه انتخ بالصف. المدير ما كانش فاهم شو الحكي شو يسوي بالصف راح يشوش علينا ما بحبش المكان. وبالمناسبه هم ال 30 واحد كانوا يعشقوا الاشياء اللي بنعملها عشق مش عادي. وكانت الحصه والله نشعر فيها كأنها 5 دقائق راحت رغم ان المدرسين دائما بيتعاملوا مع الزمن الصفي كانه 10 ساعات بضل يطلع على الساعه. احنا فجاه برن الجرس فبنشعر ان احنا كنا مستمتعين. إمم.
وبتعتقد أنت شخصيتك لأنه كانت يعني هي بتكسر أو بتكسر حواجز كبيرة بينك وبين الطلاب بكيف يعني كان في شهادات عن تدريسك، بتساعد الطلاب إنهم يستخدموك أو يستغلوك ليكسروا سلطة ما محطوطة فوق راسهم بينك آه. وبينهم؟ استغلوني فترة من الفترات لمّا قالوا لي لمّا كنت أشرح لهم عن الحرية ما كانوش فاهمين شو يعني حرية، أقول لهم الحرية مقدسة، إحنا الفلسطينيين أكتر الناس بنفهم معنى الحرية، إحنا أحرار، كانت كلمة حرية تُذكر 1000 مرة أحمد، فهُم أجوا في البداية كانوا يحكوا لي: "أستاذ أنا إنسان حر." باقول له: "آه." قال لي: "بدي أطلع." قُلت له: "وين بدك تروح؟" قال لي: "مش لازم تسألني ماني حر." قُلت له: "لأ مش هيك القصة، ماني هيني هلّا إمم. باقدر أكون حر وأروح أقعد على القهوة وأدشركم بالمكتبة، الحرية هون فيها حدود يعني." قالوا: "ما أنت حكيت لنا الحرية مقدسة." بس كان يصير في نقاش، في طالب مرّة شطب على لوحة، طالب مجتهد، باقول له: "شو عملت؟" قال لي: "أنا حُر ما عجبتنيش وحبيت أشوّهها لأنه جمالها مؤذي." كانوا يستخدموا أحيانًا جُملي، جمالها مؤذي، باقول له: "طَب بلكي واحد تاني شاف جمالها بجنن، طَب احترم الآخرين، طَب اسألني، طَب خلّينا نتّفق إنه جمالها مؤذي." فكان في يعني يكون في نقاش كتير حلو بيننا عرفت كيف؟ إلى أن وصلت أنا في الآخر في ذروة مشروعي التغييري ل30 شخص، وبالفعل هدول ال30 انطلقوا بالجامعات وهلّأ تخرّجوا وفي منهم اتزوّجوا، وبيلاقوني بالشارع والله باشعر بسعادة لمّا يحكوا لي: "أستاذ زياد أنت بنيتنا، أنت صنعتنا، أنت وجّهتنا اتجاه صحيح." رغم إنه كان يكون في كثير يعني أسئلة صدامية بيني وبينهم حول قضية مثلًا إنه أنت لازم تكون ملتزم سياسيًا، ليش أنت مش ملتزم؟ لمّا كان يصير في نقاش سياسي بيني وبينهم، أستاذ أنت ليش مع الكل؟ أنت حدد موقفك، أقول لهم حتى لو أنا عندي موقف بديش أحكيه قدّامكم، لأنه بلاش تتأثّروا فيه لأنكم بتحبوني، لمّا تكبروا رح كل واحد فيكم يختار موقف السياسي والفصائلي، فكانوا يسكتوا، شايف كيف؟ هدول ال30 بمدرسة معيّنة هم كانوا، يعني اللي هو مدرسة أمين الحسيني بالبيرة بحي الجنان. إمم. لن أنساهم أبدًا، وبيتواصلوا معي لحد الآن، ومنهم أصدقائي وبنقعد على المقاهي. أنا قبل ما بدي أسألك على الاحتلال بدي أخذ هذا السؤال فعليًا اللي هو قضية الدخول السياسي اللي موجودة، إحنا الأساتذة كانت جزء من نظرتنا لإلهم دائمًا مكانتهم الوطنية أو مكانتهم أو حضورهم آه، الفصائلي، يعني آه. أستاذ حزب التحرير إذا كان تاريخ وجغرافيا مشكلة، أوكي، أستاذ يعني أنتِ فعليًا بتشوف حتى الأساتذة كيف بيستغلوا كل ظرف للتعبئة، فإحنا بنشوف صحيح، يعني جزء من صحيح، مدارسنا صحيح، صحيح. الفارق بيننا وبين الطلاب العرب أو المدارس التانية، وباعتقد حتى على مستوى الطالب والأستاذ إنه في هذا الحيّز للأستاذ إنه يعبّي، فإحنا بنطلع معبّيين، يعني يا عيني الإذاعة عليك. المدرسية فعليًا هي تدريب على مخاطبة جماهير، هذا ما مش صحيح، موجود، هذا اليوم صحيح، دورات يعني بتاخده صحيح. أنت، بس إحنا من وإحنا وصغار بناخده وبنعمله، فأنت فباحس كمان بتكره المادة لأنه فلان لا يتوافق معك سياسيًا. أنا مش باكره المادة، أنا باصير أقيّم علاقتي مع الأستاذ كمان بناءً آه، على مستوى الاتفاق السياسي بيني وبينه. هي فأنتِ مشكلة. بتلاقي إنه فعليًا دائمًا هذا الأستاذ مثلًا ما نحبش حصته، هذا بنحب حصته، هذا الأستاذ من مكان تاني مكسور أو تم اعتقاله سياسيًا أو قعد له هذا فترة هذا غاب بيكون عنا. هذا بيكون جميل جدًا الشخص اللي بيكون معتقل وبيطلع بيرجع على المدرسة بعد ما يُعتقل، بتصير هيبته كبيرة، في نوع من الاحترام معه، باتخيّل هيك. بس بنكونش إحنا هيك مفكرين وقتها في حينها، اليوم بأثر رجعي باتطلّع عليه هيك، يعني آه، الأستاذ اللي طوال الصيف قضّى أو جزء من الفصل قضّاه معتقل إمم، فعليًا عند الاحتلال أو عند السلطة يعني في مرحلة من إمم، المراحل مرحلة الانقسام. عند السلطة ما كانش الإشي فعليًا يعني كرامة والّا شرف كبير بقدر ما أيوه، إنه جزء من اللي أنا باحكي لك عنه بينزل صورته على الناس وبتعلى على صحيح، الناس تاني، صحيح. بافكر إنه في مستوى كمان من العلاقات دايمًا كان عندي فضول أعرف حتى كيف الأساتذة بيتعاطوا مع بعض فيها يعني. إمم. لأ هلأ شوف الأساتذة الأيام هاي بيجوز هذا حكي زمان، أيام الاحتدام السياسي والتنافس والفصائل وكذا، هلأ الأيام هاي الناس إذا بدك تسألني عن المدرسين في المدارس، هلأ ما في نوع من التنافس السياسي ولا في من النوع الاشتباك الفصائل، كلهم بدوروا بيستنوا بالراتب، بيدخلوا على الحصة وبيطلعوا وهم بيفكروا يعني متى سينزل الراتب حتى يجيبوا الأكل لأولادهم، يعني الوضع كتير صعب، أنت عارف كيف؟
إذا بصير نقاش سياسي ممكن يختلفوا شوي، بس ما بشكل عائق أمام علاقاتهم الاجتماعية، ولا بشكل مشكلة في المدرسة يعني، على ما هي حسب هي كيف. هي هي نتيجة اللي انشغل عليها من سنين لهي آه، السنين اللي هي تفريغ آه، المجتمع من السياسة، تفريغ ممكن، المدارس من السياسة. ممكن، يعني ممكن. أنا بذكر كانت الإذاعة المدرسية إنه بدناش بالانتفاضة بدناش نحكي على الأحزاب، بدناش نحكي سياسة، بدنا نحكي على كيف التعليم يكون أفضل. فبتذكر مرة كان بالضبط. في تعميم من وزارة التربية، بدنا نحكي إيش عن البنى التحتية والمجاري، فإجتني كلمة دكرة عن المجاري. يعني بديش. أيوه، عشان يبعدوكم عن عن الحقيقة يعني. على مستوى آخر، باعتقد على مستوى آخر الجانب اللي بيتعلق بوجود سلطة الاحتلال اللي بخليش أي سلطة دائمة في مجتمعاتنا. يعني لما زي الطلاب فعليا انه كيف نظرة الاب مش قادر يحمي ابنه، ففي إمم، شعور بعتقد صار منقوص مع بوجود الاحتلال اكتر، إمم، بفكرة انه كل هذا المجتمع مقهور بينه وبين بعضه. الفترة الانتفاضة الثانية أنا شفت كيف الأساتذة كانوا قبلها وشفتهم كيف بعدها، شفتهم إمم، حتى كيف كانوا بيستحضروا الماضي تبعهم عشان يعزز مكانته اليوم. لما أيوه، اجت الانتفاضة فعليا وبطلنا عارفين نحمي حالنا وما نحميش حالنا، صار في علاقة أقرب. تصفرت هذه السلطة اللي موجودة، بطل محتاج فعليا نستخدمها بالشكل الكتير كبير. يعني هاي وجهة نظري، في طلاب رح يختلفوا أكيد يعني ما. بس بعتقد إنه صار في حالة القرب من بين الطلاب والأستاذ أكتر. وبذات الوقت اليوم بأثر رجعي بطلع الأستاذ اللي مش قادر يحمي ابنه، مش قادر يحمي بنته، مش قادر يحمي مرته، مش قادر يحمي إمم، أبوه وأمه. إمم، نظرته أصلا للطالب بتتغير بهيك ظروف. 100%. صحيح، كيف؟ بتحكي مضبوط. آآ شوف، لا شك إنه إحنا كلنا ضحايا الاحتلال بالمدرسة، يعني مدرسين، مدير، وزارة، كلنا وبنتعرّض للأذى، وبنتعرّض للسخرية، بنتعرّض للحصار. بدي أحكي لك شغلة بجوز ما لهاش علاقة مباشرة بالموضوع. شو اللي بيخلّي شغلة تعمل تقارب أو نوع من التفهُّم أو نوع من الاقتراب بين المدرس والطالب في ظل الأجواء هاي، صح؟ أنت هيك سؤالك؟ تمام. باحكي لك إشي، حوادث، أنا باحب يعني أحكي مع حوادث ومع أشياء حدثت. أنا في يوم من الأيام كنت أدرس مدرسة اسمها المغتربين، وكان في طالب يعني متوسط التحصيل، في طلاب أذكياء وكذا، 40 واحد صغار كانوا خامس أول ما بديت هاي. في يوم من الأيام ما رجعش طالب معين، إيش في؟ تاني يوم اكتشفنا إنه قُصفت سيارة أبوه من مستعمرة بسكوت بالمدفعية، تفجرت السيارة واستشهد الطفل مع أمه ومع إخوته. أبوه المقصود ما كانش موجود، عرفت كيف؟ فغاب طفل معين هو. هلأ هون الطفل غيابه بالفعل هذا حكي على فكرة مهم التفكير فيه، كيف إنه تؤجّل مشاعر الطلاب المتأججة ضد السلطات اللي حكيتها، تؤجّل أو تُمتص لصالح لحظة وطنية خالصة، اسمها إنه إحنا كُنّا بسجن واحد، في عندنا شهيد هلّأ، في عندنا مقعد فارغ. المُدرّس كمان علاقته مع المدرسين مع الطلاب رح تكون مختلفة، مم. وعلاقته مع غياب طالب عنده رح يكون فيها حزن، رح يكون فيها نوع من التقارب مع الطلاب. باتوقع إنه العلاقة رح تختلف بعدها، باتوقع. رح يكون في عامل مشترك أو سبب من أسباب إنه الصف يصير عيلة، لأنه كل واحد عندنا إحساس إنه ممكن الطالب هذا اللي على اليمين اسمه أحمد يغيب ثاني يوم ما يرجعش، ممكن المدرس يختفي ما يرجعش. صار في إشي من الخوف المشترك في الصف، وهذا إشي مم. جديد التفكير فيه. يعني أشكرك إنك خلّيتني أفكر فيه لإني أنا جرّبته يعني، عرفت كيف؟ آآ كنت أنا دايمًا لمّا أتأخّر عن المدرسة كان في حواجز في الجلزون، أقعد حوالي ربع ساعة، نُص ساعة لمّا آجي، أو مرات ساعتين. لمّا أدخل آآ يكونوا يشاغبوا أحمد، وصعب احتوائهم، بداياتي كانت صعب. فابتكرت حيلة أنا باعرف شو اللي بيهدّيهم، وباعرف شو اللي بيخلّيهم يصفروا، وباعرف شو اللي بيخلّيهم يحترموني. أنا ما تعرّضت لأذى في اليوم اللي اتأخّرت فيه، بس كان في طابور
وجيت متأخر، بس اضطريت أكذب عليهم وقُلت لهم اليهود وقّفوا السيارة ونزّلوني، ضربوني وبهدلوني ومزعوا أوعية وغيّرت قميصي، رجعت على الدار غيّرت قميصي وبكيتش لابس القميص هاد. إيه، ليش ضربوك أستاذ؟ تعرف في مخيلة الطفل الفلسطيني اللي تحت الاحتلال القصص هاي بتشده، لأنه بتخاف منها في نفس الوقت بتخلق عنده نوع من التحدي وبتحسسه إنه في مشترك، هاي هذا الصف كتلة عائلي. وبديت أروي قصة لم تحدث، لكن أقسم بالله إنه 40 واحد كانوا ينطوا وصوت عالي وضحك وكراسي مكلوبة ومقاعد مكلوبة على اللوحة على السبورة مكتوب أشياء. لما بديت أروي القصة بطريقتي طبعا أنا التمثيلية، يعني لازم أكون ممثل في رواية القصة، هيك تعلمت أنا يعني عشان تحتوي الطلاب أو تسيطر عليهم بدك تروي لهم قصة. فكنت أستخدم القصة الحزينة أو القصة في مواجهة المحتلين وفي التعرض لأذاهم لاحتواء الصف، احتوائه مش بس عشان تهدئته، عشان أشعرهم إنه أنا يعني زي أبوهم زي أخوهم. وأنا مش رجل يعني صاحب سلطة كبيرة مش رجل صاحب أوامر وصاحب مركز اللي يخليهم يخافوا مني. أنا شخص فلسطيني يمكن أن أتعرض لصفعة على حاجز احتلالي حتى لو كان سني أكبر من الجندي اللي صفعني عشرات السنين. وبتخيل هذا الاشي اللي يمكن كيف انت حكيته، انت حتى استخدمته فعليا بالمقاربة. انا آه قاعد آه بتذكر هلا بمرحلة حتى لما كانت بداية الانتفاضة الثانية او بداية الاجتياحات كمان، وبعدين صار لازم ننزل على المدرسة، فاجوا الدفاع المدني بدهم يقنعونا كيف اذا صار في قصف في المنطقة كيف بدنا ننسحب. تدريبات. طبعا تخويت بتخويت يعني آه كان الاشي بالنسبة لنا يعني. بس بعدها بتذكر الأساتذة كيف لما كان في قصف كيف قاعدين بنظموا فينا بشعور أبوي إنه هم أها خايفين علينا، وأنا بتذكر وجوههم، هاي وجوه طبعًا، مختلفة، طبعًا 100%. وجوه هي لن أجو أنساها بحياتي يعني. أبا وبيتحول الموضوع العائلي، إحنا عائلة بنتعرض لقصف فبنتقارب أكتر لبعض بخف الزعرانات الشخصية بتخف جدًا يعني لصالح الشعور الأبوي والإنساني والوطني. وكأنه المجتمع كله هيك بكون كمان يعني، حتى علاقتي طبعًا. علاقتي في أبوي، علاقتي في آه، عمي، آه، آه. علاقتي في آه، خال، آه، آه. علاقتي بصاحب طبعًا. محل. أنت أنا مرّة وأنا شارد في مظاهرة شاردين كلنا كنا صغار يعني بتذكرها هاي، دخلت على محل أنا بيني وبين صاحب المحل في مشاكل بينه وبين أبوي يعني مشاكل عويصة نوفيتيه. فدخلت بدي أتخبى هناك قال لي تعال زياد تعال هون هون وإحنا ما بنحكيش مع بعض. ففلسطين وهمها والهم المشترك ووجود الاحتلال بيعمل عن جد تقارب. مهم. وبعدها مهم. بطلنا نحكي لما طلعت يعني مهم. رجعت مهم. العداوة أو رجع الصمت بيننا. هلا اليوم اللي عم بشوفه او بسمع عنه كمان انه الاشي تغير، بمعنى الانخراط فرضا الاستاذ زياد السياسي لو كان فعليا اليوم موجود بيرجع مكانته، لانه زي كأنه آه صار في ردة عن السياسة ككل. صحيح. وإذا اعتقلت أنت عند السلطة ولو كم يوم، فعليا هذا إشي مش بخلي المجتمع يحضنك، بخليك يعني إنه لا تبع مشاكل أو أبصر طبعا. شمالك. أيوة على طبعا. مستوى زمايلك، على مستوى العلاقة برضو نفس الإشي. هاد مم. إشي حقيقي اللي أنا بقوله. آه صحيح. آه الوضع اختلف هلا طبعا احنا بنحكي عن قبل يعني انا بحكي عن انا صارت السياسة اليوم هي اه بتقلل من الأستاذ. صحيح. انا بحكي عن انتفاضة الاقصى. انتفاضة الاقصى انا درست في اكثر مم. من مدرسة بال 2006 2007 2000 كذا 2008 لحد ال 2000 يعني شو اسمه وبعد يعني 2012 2000 وكذا اكثر من مدرسة درست فيها. يعني ما كانش انك مناضل او رجل سياسي او كذا او بتحكي بالسياسه كتير او بتمدح فلان ما كانش يشكل مبعث يعني اهتمام او فرح او ما كانوش يستقبلوا الموضوع بالطريقه اللي كانت قبل. عرفت كيف؟ ما بعرف ليش بالانتفاضه الاولى بيختلف الوضع. يعني كان في إشي المدرس كان شبه مقدس. يعني في الانتفاضه الاولى المدرس رجع هيبته رجعت للخمسينات والستينات عن جد والله. ما بعرف ليش بجوز المجتمع كان متضامن اكثر. الفصائليه كانت أقل حدة وأقل
كان آآ التعليم تحدي كمان وكان وقتها. التعليم تحدي لأنه صار في تعليم بالحارات كمان، تعليم شخصي، آه، صح آه. كلامك، بالضبط، كان وسيلة من وسائل المقاومة، عرفت كيف؟ بس بالاتفاق الأقصى بالفعل اهتزت قيمة المُعلِّم لأسباب كتير أخير، أنا متأكد إنه يعني مختلفة جدًا، بس باحس كإنه يعني آآ ما باعرف كيف، يعني هاي بدها دراسة وبدها تأمُّلية أكتر وبدها على فكرة بدها كُتب هاي، إنه وضع المُعلِّم على مراحل زمنية كيف اختلف من الخمسينات للستينات للسبعينات، شو العوامل اللي أثّرت في اختلاف وضعه ومكانته وهيبته وقيمته وفعاليته، بدها دراسة عن جد أحمد هاي. وأنا باضل أرجع فعليًا للمجتمع نفسه، يعني بمعنى أنتِ لمّا كنا نحكي على مكانة الأستاذ كان الفلاح فعليًا في قيمة لأرضه. اليوم أها، إذا أنا عندي نُص دُنم والّا دُنم مش قصة كتير كبيرة يعني. طبعًا، وذات الإشي لمّا أنتِ بتقول على الانتفاضة الأولى فعليًا رجعت لإنه كان في نضال على مستوى المجتمع ككل. بالانتفاضة التانية ما إمم، كانش النضال على آه، مستوى شعبي وواسع، وانتهت الانتفاضة التانية صح كلامك، بكسرة، يعني هذا مهم بإنه كل جدًا، التضحيات اللي قُدِّمت ما أيوه، ودتناش لمحل. إمم، هيك الشعور العام كان عند الناس، صحيح، فالكل كان صحيح، مكسور. من هناك باعتقد وبتذكر في إشي رافق حالة الأسد اللي هي قضية الإضرابات، إنه يمكن إمم، من وقتها ما نجحش إضراب، أو يمكن إضراب أو إضرابين أنا أيوه، مش قادر أيوه، أستحضرهم. فهنا فعليا يمكن كمان في إشي تاني إضافي اللي إمم، هو تغيرت أوضاع الناس، تقدمت إمم، طلعت نزلت العمال إمم، جوا. أيوه، طلعوا اشتغلوا ما إمم، اشتغلوش، إمم، مهندسين أولاد مغتربين برا، بس الأستاذ إمم، ضل محله وضل تمامًا، فعليا يقاتل على فعليا صحيح، تحسين وضع إمم، اقتصادي إمم، بنجاح محدود جدا طوال الوقت. إمم. بدي أحكي لك إشي ممكن يضيء أحمد قضية الوضع الاجتماعي بالانتفاضة الأولى، كيف كانت علاقات الناس كيف كانت. أنا باتذكّر حوادث كانت تصير ما حدثتش في الانتفاضة الأقصى، بس في الانتفاضة الأولى حدثت. كان في أمهات يطلعوا على الشوارع، أمهات يعني مش مع أولادهم، وظيفتهم الوحيدة وكبار في السن بالستينات، السبعينات، وظيفتهم الوحيدة يدوّروا على الشباب اللي اليهود ماسكينهم ويدّعوا إنهم أمهاتهم. فلِّت ابني، فلِّت ابني، فلِّت ابني، وفي الآخر بشكل شرس يمسكوا فيه، في الآخر الجندي يضطر يفلِّت. فكان في نوع من التضامن ال مهم. القوي جدًا، وهذا بينعكس على المدارس وعلى العلاقة بين المدرس والطلاب والمدير. كل فئات المجتمع زي ما حكيت كانت مشاركة بهذا الفعل العظيم. طب على القصة هاي بين الانتفاضة الأولى والانتفاضة الثانية صار أوسلو. صحيح. آخر مشاهد عندي أو في مشهدين عالقين براسي بالنسبة لي يعني بيأسسوا لما بعدها. لما توقع أوسلو إمم، كان في أستاذ اسمه وائل القطب، الله يرحمه، رياض بدير الله يرحمه في طول كرم. وائل القطب إمم، كان فتح، رياض بدير كان وقتها إسلامي حماس أكتر. لما توقع أوسلو بالإذاعة المدرسية وائل القطب بده يحكي إشي، تمام، ورياض بدير بده يرد عليه، وإحنا أنا بتذكر كنا بالصف الثالث يعني. فأنا بوعى فعليا أنه كانت يعني كمان في البلاد كانت نهايات الانتفاضة الأولى، بمعنى هي إجت كملت وبعدين جابت أوسلو. أيوه، فيعني زي كأنه ما صار في هذا القطع اللي صار إمم، بالانتفاضة الثانية، إمم، فصار في الاستكمال. بس إحنا كلياتنا كنا عايشين ظروف بالنسبة لنا مجيشة، يعني معبأة. المدرسة هي مش بس مجرد تلعب فيه وتدرس فيه وتعمل فيه، لا، إمم، والأستاذ هو قائد. يعني هو واضح انه صحيح، قائد مش علي انا، هو قائد حتى على صحيح، الاثنين على بعض. مره صحيح، بلغي فلان للتاني، بلغي له فرصه انه يشارك او يحكي بالاذاعه او يعبر فعليا عن قدوم أيوه، السلطه. والمره الثانيه كانت لما حكوا، اظن هنا كنا بدايه يعني قبل الانتفاضه او بدايه الانتفاضه الاولى، قالوا في زياره جايه لمحافظ طول كرم عنا. فاحنا كنا لساتنا بنغني موطني. آه، يا ريت لو اوكي. رجع، يا ريت. وعلقة سوداء انه المحافظ آه، جاي وبعدنا بنغني موطني، احنا يفترض بنغني فدائي صرنا، أها. ما تغير وقتها. وهي اوكي. قصة تغيُّر موطني، تغيير بلادي إلى موطني، هاي قصة كمان بدها تأمُّلية، بدها تفكير. انت بتعرف انه احنا فعليا الاساتذه، لانه اصلا هم يعني كان لسه في مفاوضات وانا بوعالها، مره يشغلونا هاي مره هاي. آه، والاساتذه المعارضين اكتر ففي مدرستنا فما كانوا يشغلوا، كانوا بدهم آه، يحافظوا على موطني، يعني إمم، معارضين لاوسلو. إمم، هلا هاد احنا صغار بس فاهمينه. أها، اوكي. يعني آه، هيك. بس لما اجى المحافظ فعليا حطوا الورقة، طبعوا لنا اوراق وصرنا نحطيناها على ظهر كل واحد قدامنا، اهم، الصف كله من تحت، مش الصف، اسف، آه، السرب الصواحي كلياته. انا بتذكر وقتها انه مين اللي جاي
يعني عشان أصلًا نعمل هيك، إنه بديش أغني أيوه. مواطني أو بديش أها. أغني فدائي أو كذا. ففي جزء كمان باحكي لك يعني بمعنى الأساد اللي كانوا ضد أو كانوا مع فدائي أو كانوا موطني، الأساد اللي كانوا باستحياء بيحكوا لنا حُط بس غنوها اليوم، يعني آه. مرقوها اليوم. في شغلة بدي أحكي لك إياها عن موضوع الترابط الاجتماعي والفصائلي بين الناس وكذا، أو خفة حدة الصراع الفصائلي بالانتفاضة الأولى مقارنة مع حدته بالانتفاضة الثانية. الانتفاضة الثانية كان في صراع بين كانت الفصائلية رايحة لقضية المناصب والمصاري والمراكز الثقافية والاحتواء وكذا. في الانتفاضة الأولى ما كانت لسه هاي، يعني ما كان في الإثراء، ما كان في مصاري، ما كان في إمم. تبرعات من هون ومن هون، وأجتني تبرعات وبدي أخذها $5000 وكذا وخذ. الانتفاضة الثانية كان، وهذا انعكس على شكلها الاجتماعي، إنه كانت شوي فيها يعني مسرحية ما. عرفت كيف؟ الأولى صح، كانت بريئة ومندفعة ونقية. صح. وهذا انعكس كمان على المدارس، على قضية إنه العلاقة يعني وضع المدارس بالانتفاضة الثانية أجت يعني انجرت لهذا الواقع المش طبيعي الأعوج. في الأول زي ما حكيت أنت، يعني مثلًا الانتفاضة الثانية ما صارش في تعليم ذاتي، ما دعوا لتعليم ذاتي. الانتفاضة الأولى كانت، الانتفاضة الأولى كان كل الناس مشاركين فيها، وكل الناس بيشبهوا بعض، لا كان في مدير عام ولا كان في وزير ولا كان في رجل كبير ورجل سلطة ومش عارف شو، كلنا مضطهدين، كلنا ناكل كتل على الحواجز، وكلنا كنا بمستوى اجتماعي معين، طبقة وسطى كانت كبيرة جدًا كانت أيامها. بس الانتفاضة الثانية اجتماعيًا كان الوضع مفروز، يعني هذول كبار وهذول صغار وهذول معهم مصاري، هذول جابوا تبرعات، هذول راحوا لجماعتهم، وانعكس كله على الخراب. هو والتاني كمان يعني أنا ما شفتش الأولى، بس التاني كتير عنيفة. يعني أنت صحيح، بتحكي لمّا صحيح. بتحكي عملية استشهادية صارت جوا، رد الفعل عليها بده يكون اجتياح لطول كرم وتسكيرها أيوه، 3 أيام أيوه. وقتل الناس بالشوارع وإطلاق نار صحيح، على كذا. ما فيش صحيح. حيّز لإلك أصلًا لأ إنك أنت طبعًا. تشارك فيها يعني. 100%. فباعتقد حتى لو دعوا بمعنى إنه أدرسوا أو هيك، ما حدا فاضي، ما حدا رايق، الناس خايفة، بالضبط، صحيح، خايفة جدًا، صحيح تمامًا. وما فيش حيّز لإلها تشارك أو تعمل شي مطلقًا. لأ. إمم. أستاذ زياد، أنت حكيت بمقابلة مع الأستاذ عارف الجملة اللي آه. ضلت رنت في بالي، يعني كانت إشي مفتاحي بتعريف الشيء الاقتصادي. إحنا شفنا إضرابات كتيرة بتصير وبتفشل، شفنا إضرابات تم يعني شق الجهات اللي منظمتها لكسر الأستاذ أكثر وأكثر. فبدي أستخدم لغة إنه تم كسر الأستاذ. إمم. الأستاذ القوي المناضل اللي إحنا بنحكي عنه جاي بأكتر من سياق، اللي الاحتلال كسره بمحل بس هو أبوي فعليا بدي أشيله، كمان انكسر، خاض معركة وانكسر فيها مرة إمم. تانية. ومن مكان ثالث كمان فعليا واضح إنه كل مرة برجع بأقل من الحد الأدنى من أي مطلب لإله، واصل لمحل اليوم يعني لسه الفوارق الطبقية أو الفوارق المعيشية بيني وبين أستاذي عالية جدا، واسعة إمم. جدا جدا جدا. لسه قبل ما نحكي على الفوارق بينك وبين الطلاب، بدي أجرب أحكي شو معنى إنك أنت ترجع على تعمل إضراب أو الطالب بحق لإلك عشان إمم. تدرس أفضل، إمم. وكل الماكينات الإعلامية والأمنية تشتغل على كسر هيبتك وصورتك صحيح، وسلطتك، صحيح. وترجع أنت مكسور فعليا بالكامل قدام طلابك تاني يوم. صحيح. هو الموضوع كله منسجم مع شخصيتي ومع أسلوبي ومع نظريتي للأشياء أو مع موقفي من الأشياء. يعني أنا كمان أنا يعني طلابي دايمًا باحكي لهم عن عن الحقوق تبعتهم، اللي هي الحق في اللعب، الحق في الإضراب، الحق في الاحتجاج، الحق في تكوين أحزاب، الحق في السفر، الحق في الحب، الحق في احترام جسدك، يعني مجموعة من الحقوق بيعرفوها هم. أنا شاركت في الإضراب طبعًا، أنا كنت مشارك في الإضراب، وكانوا طلابي بتحريض من أهاليهم، بعض أهاليهم، وبتحريض من المدرسين يحكوا إنه إحنا بدنا نتعلم ومش عارف إيش. فكان يصير في نوع من أخوض يعني حوارات معهم. شايف كيف؟ كبار كانوا هذول، كانوا بالعاشر والحداشر. هذا أي إضراب؟ هذا الأخير يمكن. لأ اللي قبل الأخير
كان في واحد قبل الأخير صار، ما هو صار أكثر من موجة. هذا أسوأ يعني يمكن آخر 3 أسوأ إضرابات، لإنه صحيح. انعمل الأستاذ بواجهة أو مقابل الطالب، فصار يا عيني الطالب يكتب عليك. على فيسبوك أنا بدي أنزل أدرس ومن حقي أتعلم، أيوه. والأبو ثقيل الدم يطلع يا يقول عيني عليك. فعليا وين يا أنا عيني حق عليك. ولادي والحكي يا هذا عيني يعني. عليك. كان إضراب دخلت فيه المؤامرات، ودخلت فيه التدخلات السياسية، ودخلت فيه السلطة لتشويه المدرس إنه بدهم مش يدرسوا، أو مش بس هيك، كمان بدهم مش يدرسوا، وبدهم كمان هم منتمين لفصائل تانية عشان يخربوا العملية التعليمية ويخربوا إمم. البلاد. إنه الموضوع موضوع فصائلي وسياسي، والموضوع ما كانش كان مطلبي. إحنا بدنا حقوقنا كمدرسين كبني آدمين. الطالب ما كانش عنده موقف ورؤية واضحة، كان زي ما حكيت لك تحت ضحية الأب اللي بينتمي لفصيل معين. يعني ممكن يكون في جهاز أمني، ممكن يكون وزير، ممكن يكون سياسي معين، يقول له اوعى. يعني أنا بتذكر إنه أنا كنت في أحد المدارس فيها معلمات، آه، أزواج هؤلاء المعلمات معظمهم في مراكز معينة. هذول المعلمات محترمات جدا ومآمنات بالإضراب، كان يجوا على المدرسة يعيطوا: إحنا متأسفين، أنا مضطر أدخل على الصف عشان أعلم لأنه كذا كذا كذا. وبتعرف مكسورات، يعني بيقدروش شو يقولوا لإنه لا، كذا، كذا، كذا؟ لأنه زوجها أو أخوها أو عمها أو أبوها قال لها اوعي تضربي، هذا إضراب سياسي، ما تصدقيهم، مش مطلبي. فصف الموضوع في تشويه شديد. كنت أنا يعني أخوض مع الطلاب فكرة قضية إنه أنا من حقي أضرب، وأنا شعاراتي اللي طرحتها كمضرب، الحركة الإضرابية اللي كانت تصير، شعاراتي كانت واضحة. يعني بدهم حق المعلم بأنه يكون يعني موظف طبيعي، يأخذ راتب محترم ويحافظ على حقوقه وعلى هيبته وعلى كذا. بس ما كان في قناعة، والأسوأ من ذلك إنه صار في اعتقالات للمعلمين اللي رايحين على المدارس، اللي رايحين يضربوا ورايحين على الساحات يعملوا مسيرات. صار في حواجز وكانوا يعتقلوا معلمين. في يوم من الأيام صار أحمد قصة عجيبة، وما عرفتش أكتب عنها. إحنا رايحين أنا وأصدقاء من الشمال كانوا جايين، طلعت معهم من البيرة أنا على رام الله على المسيرة اللي هي كانت عند الدوارة عند مجلس الوزراء، كانت ضخمة جدا. في حاجز وقفنا في منطقة ما، كانوا عنيفين، شايفيننا معلمين مبين والمعلم ببين. فتحوا الباب في وجهي محسن طالب علمته قبل فترة طويلة، فارتبك. طلعت في وجهه، ابتسمت أنا، كل الذكريات اللي بيننا رجعت بنفس اللحظة. ارتبك، كان بده يحكي انزلوا لأنه جار اللي معاه قال انزلوا. هو طلع فيه هيك، شاف طلع فيه هيك وتراجع، فما حكاش ولا كلمة، ضل ساحب. قلت له كيفك يا محسن؟ ضل ساحب. رجع قال لي شو بعرفك فيه؟ واحد تاني. قلت له أحد طلابي الرائعين وكان يكتب كتابات بتجنن. في الآخر صفى رجل أمن يفتح سيارة بعنف ليقول للمدرسين انزلوا أو ارجعوا أو لفوا حكانا انزلوا أو روحوا مشي أو ارجعوا بالسيارة. فكانت لحظة مؤلمة جدا. أنت عارف كيف؟ ولاحقا حكى معي على الماسنجر، قال لي أنا بعتذر، أنا مضطر أعمل هيك، أوامري هاي مش عارف إيش. شايف كيف؟ بس الإضراب هذا على فكرة كان من أروع الإضرابات، لأنه وحد بين المعلمين بشكل مش عادي، وكانوا وحدة. حتى الفصائلية بينهم ما كانتش موجودة، كان في مطالب معينة للمعلم بدهم ينفذوها رغم كل المحاولات تسييسها واتهام هاي الحركة أو قادة الإضرابات لهم زعماء بنتمين لفصائل معينة، إلا أنه الموضوع ما كانش هيك. لكن في الآخر للأسف تم احتوائها ببعض الوعود التي تم اختراقها فيما بعد. إمم. أستاذ زياد، من ما بعد 2006 2007 أحداث الانقسام لحد فعليًا لحد الأيام هاي صار في موافقة أمنية لازم آه. تنعمل على الأستاذ عشان يتدرس، واللي هو صحيح. جزء منها تشيك إنه أنت ما تكونش مشاغب، أيوة. يعني ما تكونش صحيح. موجع راسهم. آه. بتعتقد إنه الجزء من نجاح التصدي للإضرابات إنه تم اختيار فعليًا الأساتذة الجدد اللي انضموا للهيكل التدريسي، واللي هم بغالبيتهم يا إما منتمين لفتح أو عندهم علاقة مع السلطة آه. أو من عائلات ودوائر ما، هذا لا، ساعد بتوقع بإنه بتوقع الموضوع ممكن يكون ساعد جزئيا.
لأنه معظم اللي كان يتشيّك عليهم ما يكونش عندهم ماضي معيّن، لا يعني إنهم موالين. أنت عارف كيف؟ المدرس هذا بضل ابن مشكلته الاجتماعية وابن راتبه القليل، وأنا متأكد إنه بتأثّر في المعلمين الكبار اللي بيكونوا موجودين بالمدرسة. عرفت كيف؟ بيقدرش يقول بشكل مطلق إنه تم زراعة هؤلاء بطريقة معيّنة حتى يوقفوا عملية الإضراب. أنا متأكد راح هاقول لك حتى لو هم مدجّنين أو مشيّك عليهم أو يعني خالين من الذاكرة المعارضة السابقة، إلا إنه أنا باتأكد إنه معظمهم يعني وقف موقف مشرف في المدارس في الإضراب اللاحق. باتخيّل هيك، أنا أنا ممكن أنا يكون جزء. باحكيش أنا باحكيش آه، مدجّنين، يعني آه، باحكيش بمعنى إنه حدا حاططهم عشان إنه ماكِنة طبيعية، صار في مجتمع المدرسين. آه، إذا انضاف 500 مدرس من 2006 ل2024 فرضًا، يعني إمم. هدول هم بغالبيتهم من الناس الأقل مشاكسة أو اللي الأقل على مشاكسة من احتكاك أي ناحية؟ على مستوى قرار المؤسسة، ما هو على ممكن. مستوى قرار الأمن ما بدنا فعليًا إضرابات، فهم مثل المدرسات اللي أنت آه، وصفتهم، آه، محترمات، عندهم ظروفهم الشخصية، أحوج الناس كمان لإنهم يضربوا، بس ما بيقدروا. آه. الطالب اللي بيعتبروه مش مشاكس، أنا متأكد إنه كونه مُعلِّم ويعاني من هاي المشاكل ومن هاي الإحباطات ومن من هذا الوضع الاقتصادي، أنا متأكد سيصبح مشاكس لاحقًا. متأكد تمامًا. لأنه حدث وأجوا ناس حكوا لنا إنه يعني أنا طلبوا منّي أقدّم CV أو أقدّم استمارة أو وين أنا كنت، من حبست، ما انحبستش، أهلي مش أهلي، وكانوا يسخروا من الموضوع هذا، وكانوا يعني أعضاء فاعلين في الإضرابات اللاحقة. باتذكّر أحد منهم يعني. بتستحضر قصص قدّام الطلاب بعد ما رجعتوا من الإضرابات؟ آآ بتعرف مي أبو مغلي حكت لي قصة إنه لمّا آه، كنا بنحكي على المناهج والتعليم، هي كنا بنحكي على آه، المناهج، فهي بتقول لي الأهم من الحديث على المناهج ما زلت باستحضر، إنه لمّا الإضرابات مرّة بعد مرّة بتنكسر إمم، والأساتذة بيرجعوا بأقل من شو طالبوا قدّام الطلاب، إمم. فبتحكي بمرّة كانت الزيادة فيها 20 شيكل. فلقت فعليًا إنه بتحكي عن أستاذ روى لها القصة إنه كان الطلاب حاملين 20 شيكل الأساتذة في المدرسة. آآ ف بس أتخيّل المشهد يعني ضل في بالي، أنا سجّلت معها يمكن قبل سنتين آه، باتذكّر كانت لمي، حلقة رائعة. وباتذكّر أنا من وقتها ضلت آه. الصورة في بالي، كيف يعني بيرجعوا الطلاب والأساتذة طَب بعد إضراب؟ باعطيك صورة تانية. عند دوار بالضبط وين رئاسة الوزراء، هذا التجمُّع الضخم اللي كان شعور حلو جدًا بالتلاحم والتضامن، والأمن بعيد وبيراقب بس مش قادرين يستوعبوا الحالة. كان أنا كنت جاي من السفر وجيت على التجمُّع، والناس متحمسة جدًا ومصممة على التراس، واقفين على سور حوالي 1000 طالب كلهم هيك ورافعين يافطات، وفي منهم من مدرستي. الطالب أنا متأكد إنه بيفهم شو يعني المعلم يضرب وليش يضرب، أنا متأكد. حتى لو عُرض للتعنيف أو للمساءلة من الوالد، داخليًا راح يضل واقف مع المعلم، خصوصًا لمّا يكون المعلم شاطر ويحكي لهم ليش الإضراب. أنا كنت أقول لهم: أنتم بتحبوا آجي على المدرسة ومعاي 10 شيكل أنا؟ فهموني بس، أنا معاي 10 شيكل هلّأ، فيش مصاري معي، أنا كيف بدي أعلّمكم؟ أنا لو ماني يعني باحب الحصة هاي ولو ماني كاتب أنا ومعجون بقصة الكتابة والفن وباعطيكم إياها بحُب لإنه حياتي هاي. بس المدرس التاني اللي مثلًا جاي ومعظمهم بييجوا عشان يأدّوا مهنة باردة بدون تفاعل وهيك، هذا المعلم بييجي هيك لإنه فقير وبيستنوا ولاده وعنده طلاب بالجامعة وبده يصرف عليهم وبده يسافر وبده يجيب أكل. يعني أنتم بتتحمّلوا مُدرّس يعاني من فقر ومن مشاكل اجتماعية أمامكم، كيف بده يعلّمكم؟ كانوا يحكوا ما بصيرش الحكي هذا، كان يصير في نقاشات والمُعظم كان يتضامن معنا. هسا أنت بتحكي قاعد على يعني بتضلك تحكي على حالك، بس أنا باحس إنه أنت استثناء أصلًا، آه، بس الحالة ممكن. العامة مش هيك، صح؟ طبعًا مش هيك، أنا باقول لك ليش، باحكي لك ليش. حلو السؤال ما هذا، يا أنا أخي مهم أسئلتك مهم أضل أسئلتك أذكّر. أسئلتك فظيعة.
أنا باحكي لك عن تجربتي طبعًا، مش قُلت لك أنا بدي أحكي لك عن تجربتي، لأن تجربتي هي بتعكس الصورة العامة. لأ مش الصورة العامة، مش بتعكس الصورة العامة صورة كتير. صحيح، ممكن تعكس صورة يعني استثنائية، لأنه أنا بجوز أكون شخص يعني جيت بطريقة معينة على التعليم، وبجوز لأني أنا كاتب وفنان. شوف أنا حكيت لك أحمد، أنا بدي أنقذ حالي، كنت لما جيت على التعليم أنا ما كانش خيار أمامي غير أضل هون. طب شو أعمل؟ فحاولت إني أغير شوي هون، عاضوني كلهم. المدير كان شخص تقليدي، كان يحكي لي شو بتعمل أنت يا زلمة؟ شو كتابة إبداعية؟ شو بتوقف مع على الطاولة؟ شو بيحكوا؟ شو الكتب هاي؟ مين هذا الضيف اللي جاي وملابسه ممزعة وحلت وريحته طالعة ومش عارف شو فنان بكون، وبيحكي لهم شغل أنا مش عارف شو. قلت له يا زلمة مالك، هاي أنا بنقل لهم الحياة الثقافية هون، لأنه أنا هلا أمين مكتبة. من حقهم يعرفوا شو الفيلم الأخير اللي عرض بالقصبة، من حقهم يعرفوا الكاتب الجديد اللي طلع، من حقهم يعرفوا غسان زغطان، محمود درويش عن حياته أكتر، علي الخليلي. أنا بدي أكسر الحواجز بينهم، بين المدرسة وبين المجتمع الثقافي. صاروا يعرفوا، لأنه الطالب أحمد في المدارس بس بيعرف أحمد شوقي وحافظ إبراهيم وفدوى طوقان، لا بيعرف لا زكريا محمد، ولا بيعرف عمرو بدران، ولا بيعرف، لا بيعرفوش الكتاب المحليين ولا الهاي، إلا إذا أنت وجهته بتقول له روح اعمل حوار مع الفلان. بس هو لحاله لازم يعرف، لازم يبحث عن كتبه. فأنا حكيت للمدير، حاولت أقنعه، قال لي خلص حاول، إذا أنا أجاني مثلا مساءلات وكذا يعني بدي أضطر يعني أرضخ لهم، لأنه هو ابن المؤسسة، بظل ابن المنظومة. بس لاحقا ياسر القصراوي، وهلا هو طبعا ترك التعليم وصار في الوزارة، هو كان أحد أسباب نجاحي في المدرسة. هو كان متدين تدين شعبوي أو شعبي بدون انتماءات، وبحب الحياة بس مش عارف كيف يحبها. فأنا يعني بين قوسين كنت أجيبه على الصف ويحضر حصص، كنا نشغل فيروز، ما عمروش سمع فيروز لأنه لأسباب دينية وكذا، بعدين صار يحبها. بعدين اكتشف إنه فيش تعارض بين فيروز والدين، واكتشف إنه فيش تعارض إنه يحب قصيدة لمحمود درويش والدين. وهو يحكي لي كل أنا يعني كانت رايحة عني الأشياء هاي، إلى أن عشان أحكي لك شو صار، يعني كيف تطورت الأمور بشكل أحسن. صار منعطف مهم. أجاني تليفون وأنا بصف كنت بشغل فيه، وهذا الصف كان مشاغب جدا، ومش مش يعني أنا قرفان من المكان ومن الصف وكذا ومن الصوت. فجأة بيجيني تليفون من لبنان يا أحمد، واحد بيقول لي مرحبا أستاذ زياد، معك أنا مدير مكتب بهي الحريري. قلت له مين؟ قال لي بهي الحريري. قلت له تفضل. قال لي إحنا حابين ندعيك أنت على لبنان. كان يومها في واحد عامل فيلم عنه اسمه أساتذة المتمردون، آه. ومعروض الفيلم على الفضائيات والناس بيحكوا عنه، فهم شايفينه. بدك تيجي على مدارس لبنان، على مدارس الجنوب، مدارس الحريري اسمها، أنت بتحكي سلسلة من الفيلم اللي عمله محمد خميس يمكن؟ أيوة، هذا الفيلم اللي قفز فينا إلى العرب، إلى هو العالم هذا اللي العربي. طلّع فعليًا يا طلّع عيني عليك، الأستاذ كشف يا عيني عليك. فبقول له تمام، أنا كنت ممنوع أسافر لأنه عندي مشكلة مع الأردن، بعدين حليتها لأنه لازم أسافر، يعني ممنوع، إلي 20 سنة في البلد، مشتاق إني أسافر. رحت على المدير بحكي له، المدير التقليدي، بقول له ياسر، أجتني دعوة على مدارس في بيروت بدي أحكي فيها عن تجربتي في التعليم. قال لي وأنا؟ قلت له مش عارف. قال لي وأنا بدي أطلع معك. رجعت له بقول له معلش أحكي معك في شغلة، اسأل الست بهية في المكتب إنه مديري بحب يجي معي. قال لي طبعا، ما هو أساس إبداعك وراحتك وشغلك المدير. فانطلقنا أنا وياسر القصراوي على بسافر أول مرة، هو شوف التطورات في حياته كمان، وأنا كمان من زمان وسافرت. ورحنا هناك عرضنا الفيلم، وكان معنا محمد خميس. عرضنا الفيلم أمام مدرج وقاعة كبيرة جدا. هناك في شيء غريب بلبنان أحمد، إنه معظم المعلمين بنات، بس كان 20 معلم كلهم بنات، بعرفش ليش. قدمنا نموذج رائع وسمونا الفلسطينيون المتمردون بشكل مضاعف، متمردون على التخلف وعلى الروتين، ومتخلفون على الاحتلال، واحترمونا بشكل. ورجعنا على فلسطين وإحنا إيش يعني مملوئين بالزهو. الطلاب صاروا يحترمونا أكثر، المدرسين صاروا يحترمونا أكثر، اللي كانوا يسخروا منا، وهذا موضوع آخر رح آه. أحكي لك عنه إنه شو موقف المدرسين مني. الوزارة اتبنت الزيارة
وحكت إحنا ودّينا زياد وودّينا ياسر، هم ما لهمش علاقة، أصلًا بالعكس هم عطّلوا الكتاب السفر. فباحكي مع بهية بتقول لي اسمع، باحكي مع أبو عمار هلأ، باخلّيه يأمر الوزير فورًا يجيبوه، فقُلت لهم بهية نائبة في البرلمان ومسؤولة التربية هناك، ممكن تحكي مع شايف؟ وين راحت هذه؟ شو صار؟ مش عارف طفى شو هي؟ الشاشة، من عندك والّا من عندي؟ لا أنا شايفك تمام. طَب ليش طفت عندي؟ لحظة، اللابتوب فيه لحظة، شاحن؟ والّا مشحون هيو، هيو مشحون أحطّه ببريز تاني، لحظة شوي. لا الشاشة طفت؟ ما يعني سودا. شو صار؟ هي ياسمين بتسلم عليك. بتعرف شو المشكلة كانت؟ شو؟ بتعرف شو المشكلة؟ شو؟ أجا الخبير تبع الهاي بيقول في شحنة كهربا زيادة، شحنة يعني شحن زيادة، أول مرة بسمع هالسبب. في إشي ضايل ما صارش في محلى الخلفية هالحلقة. ورا أحمد. عجيب. هي ياسمين بتسلم شحنة عليك. كهرباء مرحبا زيادة. أحمد، مرحبا كيفك؟ ياسمين، كيف حالك؟ يعطيك العافية. بحكي له ما أحلى الخلفية وراك، إحنا بياض. آه يلا. بس والله كيف هاي استمتعت. شحنة الشحن الزايدة يعني مش صارت عارف، يعني؟ بجوز من انفعالاتنا، بتوقع هيك. والله غير سك... احط لك اياها في البرومو هاي في شحنة. جاهز لك. هاي الصوت لسه مسجل على فكرة. ياسمين شكرا جزيلا. هاي بروحت بتسلم عليك. الله يسلمك يعطيك أبعدوا العافية. أبعدوا شوي. ابعدوا اذا صرنا بدنا نهادا عشان يعني ابعدوا قدر الامكان. المشكلة انت بتبعدوا وبتقرب عليه. طيب. ايوه تمام. يعني هيك اروق شوي. اوكي. انا بعد طلعت بيروت صار عندي فضول. انت قلت انه طلعت انت والاستاذ التقليدي اللي هو الاستاذ ياسر، لما رجع تغير صار يغير يعني طبعا كسر نمطه طبعا بالتدريس. كسر نمطه بشكل متطرف لدرجة انه تعرض لعقوبات واسئلة. يعني مثلا اجت في بالي فكرة اني اسأل الطلاب اذا كسرنا زجاج النافذة بالصف، كسرناه من جوا مش من برا، هل كسر الزجاج من جوا او هل الاحتجاج من جوا، رمزية الكسر الاحتجاج تشبه كسره من برا؟ فحكوا لي شو بتفكر؟ كانوا اصحابي يعني كبار. قلت لهم بدي اكسر الزجاج. في نفس اللحظة اجت فضائية فلسطينية على المدرسة تعمل إشي على المدرسة، فكلها المدير للصبية العربي الجديد، في أستاذ هون بيعمل آه، نشاطات غريبة. قالت له أنا بحب أشوف وين، ما قلت لها بدي أعمل حصة كذا كذا، قالت لي بحب أحضرها وصورتها وعلى اليوتيوب موجودة. المهم وأنا بشرح مسكت حجر وكسرت الزجاج من جوا. فصرت أسأل في الطلاب أنا يعني إيش رمزية إني أكسر من جوا، وايش بيختلف اني اكسره من جوا عن واحد بيكسره من برا. فصار النقاش طويل عريض. المهم استغربت هاي البنت وصورته وطلع بالحلقة. يعني المدير بعدها هلا بدنا ندفع حق الزجاج، يعني كيف بدنا نركبه؟ يعني ما هاي المشكلة صارت. انا معيش مصاري وهو مفلس. فاجوا الاساتذة اللي هم مش كلهم طبعا، منهم يعني شكلوا كان عائق امامي، او كانوا من النوع اللي بيحاولوا يعني يأذوني او يسيئوا لي بطريقة معينة. مفهمهم أنا ليش. هذول راحوا على المدير قالوا له ليش كسر الزجاج، هذا مجنون، ليش عمل هيك، هذا لازم تشكي عليه على التربية لازم. قال لهم لا لا هي تجربة. فاستغربوا تجربة يكسر الزجاج وكذا. والطلاب كانوا متفهمين يعني المسألة أو متعودين أو متوقعين شو بعمل. يعني صار عندهم خيال إنه أنا ممكن أعمل أي شيء. المدير راح اداين 300 شيكل من أخوه وصلح الزجاج، دفعهن هو. هاي جزء من دفاعه عني ومن تغطيته على الفظائع اللي كنت أعملها بالمدرسة. عرفت كيف؟ غير هيك لما كانوا يجوا مشرفين كان يكون لهم عندنا أستاذ مبدع، قالوا له هذا اللي بيعمل شغلات غريبة. قالوا مش شغلات غريبة، شغلات تربوية بس بطريقة مختلفة. كان يدافع عني.
وانعمل معاه حوار كمان هو، وكان يحكي عن تجربتي. وفي يوم من الأيام شادي حبيب الله من الداخل عمل فيلم عن مدرستنا، مثل فيه المدير تمثيل مش وثائقي، تمثيل درامي يعني. انحشر في الإدارة، سكروا الطلاب عليه الباب، ومن الشباك قدموا له مطالب، وكان هو من الشباك كلهم شو بدكم يتفاوضوا يعني. وهذا الفيلم كمان عمل أسئلة وعمل غضب وعمل يعني احتجاج، وعمل حب وعمل إعجاب كمان يعني. هي اللي بعمله أنا بثير الغاضبين وبثير المعجبين يعني. وهذا شيء ب- طبيعي بتصور. بس بعيدا عن الغاضبين والمعجبين، بالنسبة للطلاب نفسهم، يعني أنا بفكر حركة مثل أنك أنت تكسر قزاز داخل الصف هي كسر روتين عيني عليك. بشكل عشان أنت عنيف. فعليا تعملهم صدمة، تصدمهم أيوة وترجع أيوة مرة تانية هيك مع حدا فريش منتعش ضخ في بالضبط. فكرة ما. بس إذا أنت بتقول الطلاب ما استغربوش، معناها الطلاب اعتادوا الجنان تبعك، طبعا فبطل يأدي طبعا. بطل يأدي المفروض منه. يعني إذا لا هو آه آه الإشي الطبيعي إنه ردة الفعل على كسر القزاز داخل الصف اللي هي ردة الفعل الأساتذة. صحيح. متفقين؟ طبعا. إذا طلابك بس تبرمجوا معك على إنه أنت خلاص تمام، هم قاعدين بضلهم رايخينها هيك في الصف وأنت قاعد بتكسر، معناها بطلت تأدي لا، هم مهامها. مش لهالدرجة هاي. أسئلتك ماكرة يا أحمد. هم مش لهالدرجة هاي، هم انفعلوا واستغربوا وانصدموا لما شافوا المشهد. لكن قصدي إنهم ما تفاجئوا يعني كانوا فاهمين إنه في وراه درس، أو في وراه قصة، أو في وراه نقاش. أنا هيك عودتهم، زي ما زي قصة الهروب من المدرسة. طيب، عندي كمان استفسار. أحيانا بعتقد لما بتكسر القزاز، بدي اخذها كرمزية لأسلوب اللي هو كسر كل الأنماط التقليدية، بنشغل الطالب بالكسر عن الفكرة بحد ذاتها، لأنه في حوار كبير هسا. لا لا، في الكسر قزاز عبارة وفي عن نظافة وفي حجر وفي أستاذ وفي طوش، ومين بده يدفع حقه ومين بده يصلحه. هاي هاي آليتي وأسلوبي وطريقتي عشان أتحمل هذا المكان يا أحمد. لأنه أنا قلت لك أنا مش مبرمج إني أعلم. يعني هذا كلياته شيء بتعلق فيك أنت مش بالطلاب. بتعلق فيه وفيهم. ما أنا قلتها كتير، إحنا ضحايا أنا وياهم في سجن. كيف السجناء الفلسطينيين بيحاولوا يشغلوا حالهم برسومات، بأشغال يدوية، بكتابة، بكتب. إحنا كمان نشغل حالنا، إحنا بسجن بدنا نتحمله وفيش طلوع منه. في عقوبة بنخلصها بعد التوجيهي، وأنا بخلصها بعد التقاعد. عرفت كيف؟ الكسر الزجاج عبارة عن فعل رمزي في وراه قصة بدنا نناقشها. صح عنيف المشهد، وصح غريب شوية، ممكن يصير كثير أسئلة. ممكن واحد يقول لك أنت بتعلم الطلاب العنف، أنت بتعلم الطلاب. هذول الطلاب كبار مش صغار. أنا مش رايح عندهم أول مرة، أنا عامل عشرات التجارب معهم. أنا هارب أنا وياهم من المدرسة، والمدير حاول يمنعنا. المدير كان شاكك إنه في تجربة، بس منعنا عن جد. وطلعنا ورا السور، وموجود على اليوتيوب الهروب من المدرسة، كيبنج فروم سكول وزياد خداش، مع مترجم كمان. وبرا السور صرنا نهتف هتافات إلها علاقة بالروتين وبالتدجين، بالقولبة وبالحصار وبالرقابة. لما أجوا المفتشين علي، سألهم ياسر شفتوا فيلم زياد تبع الهروب؟ قالوا تعرف شو كان؟ هذا موضوع آخر طبعا، شو علاقة المفتش في زياد؟ هذا موضوع جزئية مهمة. هاي كيف كانوا يتعاملوا معي المشرفين. واحدة أول ما أجت يعني بتقول لي بس أنت ما خفتش على الطلاب يقعوا على السور؟ إيه، ولك أنت ما شفت غير الجزئية هاي؟ الموضوع مليء بالمعاني وبالدلالات وبالإسقاطات. أنت حتى المدير زعل منها. قال لها أنت لازم ترتفع على مستوى المعنى تبع الحدث يعني. إيش السور وما السور؟ السور قصير والأولاد بنطوا عنه كرود يعني، وبصيرش شيء. فسكتت، لأنه هي أيضا مبرمجة على أساليب تقليدية فيش فيها ابتكار ولا اكتشاف ولا تفكير حتى. عرفت كيف؟ طب آه بتعذرهم أحيانا، بتعذر المفتشين طبعا والأساتذة اللي طبعا بيسخروا منك؟ طبعا. مش بس بعذرهم، بفهمهم. أقول لك شغلة، بحبهم. أنت بتعرف لو مفتش يجي يقول لي واو، اللي مفتش إني بعتبره تقليدي ولا يقرأ. إذا كان لي مش إذا كان لي رائع زياد، بشك في اللي عملته. أنا مفتوح على قضية إن أنا فاهم إنه رح يجي 1000 واحد
يقول لي شو بتسوي أنت مجنون؟ بصيرش الحكي هذا. أقول لك في واحد من المدرسين قال شو بيسوي زياد هو؟ بحط الطلاب على الطاولة وبرقصوا، هذا هو التغيير؟ ما بعملها أنا. بيحكي للمدير. قال له روح اعملها. طيب وما بعد الرقصة شو بدك تحكي مع الطلاب؟ ما قبل الرقصة شو بدك تحكي معه؟ يعني كانوا مستهترين بالمعنى. وأنا لأنه المنظار تبعهم للحياة مش بس للتعليم، منظار تقليدي وجامد. أنا زي ما حكيت أنت بجوز أنا شوي استثنائي لأني أنا جاي من عالم الفن وعالم الكتابة وعالم التأليف وعالم الأدباء ونقلته للمدرسة. بس ما النقلة هو هاي كمان عملت إرباك. كمان أستاذ اللي أنت بتقوله، يعني الأساتذة الفن والموسيقى هم أضعف أساتذة. يعني أنت بتقدمها آه زي كأنه فعليا ما ينقص الأساتذة هم البعد الفني والبعد الموسيقي والبعد آه الثقافي. مم. بالرغم انه انا اذا بدي ارجع بلاقي افضل اساتذه الفن اللي كنت يعني هلا اليوم باثر رجع بقول واو عمل جداريه كتير حلوه، بس وقتها كنا مستدفينه. كمان أستاذ موسيقى تاني فعليا مثلا كان يعني يأدي على أكتر ويعزف أكتر من آلة فعليا وعلمنا أساسياته هيك، لأنه إجا بده يعلمنا الموسيقى بأساسياتها استطفحنا. يعني استغربنا أنه بعدين عمل ألبوم وعمل أغاني وصار مغني شعبي لفترة من الفترات وهيك يعني. بس بقصد بمعنى أنه مدارسنا أصلا يعني والمجتمع ككل مش منفتحين على مش الأفكار الغير تقليدية، على كل فكرة الفنون والثقافة طبعا طبعا وغيرها، طبعا. اللي أنت بتضلك تبرر فكرة أنه يعني زي كأنه ما كان ينقصك أنك أنت تجيب شوية فن على شوية ثقافة على شوية أدب وتستخدمهم. لا، يعني مم. بعتقد في إشي مختلف. وضح لي أكتر. انت بتقول لي استاذ الفن، يعني انت لانك بتستخدم الفنون تمام. إيه استاذ الفن هيك انت موجود تذكر زملائك، استاذ الفن هو واحد من الاساتذه الضعاف في المدرسه. طبعا. لا هو استاذ ملوش علاقة الموسيقى بالفن، ملوش علاقة بالفن. ملوش علاقه بالفن، ملوش آه علاقه آه بالفن، يعني مم. بقول لك آه استاذ الموسيقى هلا تمام الأستاذ نفس الشيء. الموسيقى دارس موسيقى بس بدرسها بطريقة يعني أكاديمية بسيطة، إنه يدرسهم كيف مثلا النوتات وما النوتات، بس باخدهمش على آفاق الموسيقى، فلسفة الموسيقى باخدهمش. ممتاز، بس انت آه اصلا بدك طلاب انت تبني معهم اي بي سي عشان توصل للمحل اللي انت فيه. القصد صحيح. انه حتى لو اجى الاستاذ بالطريقه اللي انت بتحكي فيها مش راح يكون الاشي سهل وسلس. طبعا تمام. طبعا وانا حتى طبعا عندي سؤال، يعني حتى وانت قاعد بتحكي على حالك انه والله الطلاب اللي طلعوا على السور وقفوا كلهم يعني كانوا معجوقين على الفكرة، لا. طبعا هم منين؟ كيفوا لأنهم طلعوا من الصف. لا بتعرف لانه اذا كل طبعا. لا هي الخروج من الصف أثناء الدوام كان بالنسبة لنا جنة صغيرة. اوف. طلاب بالمدرسة واحنا برا بالساحة برا، حتى لو لما كنا نروح تحت الشجر، يا الله احنا برا المدرسة، احنا برا المدرسة. تعرف كيف؟ إيه زي ما حكيت لك يعني عملية إنقاذ مشتركة. طب اذا بدي اقول اليوم انت برايك الاستاذ انه خطوات الدخول الى عوالم التدريس، عشان انا اكون استاذ يحبوني زملائي وادي كل شيء تمام والمفتش يجي يرضى عندي، بتعتقد انه في خطوات واضحة ممكن تحكي لي عنها اليوم؟ طبعا. دفتر التحضير تبعك تكتبه أنت، تمام، باليوم صح؟ بجوز بتعرفش أنت كيف المعلمين بحضروا الدرس هذا، بحطوا التاريخ واليوم مثلا 21/7/1999 واليوم الأربعاء، تمام. وكتاب ضخم، دفتر ضخم. مرة أحد المفتشين عشان يبين له جمال التوثيق وجمال الترتيب وجمال الأرشفة وجمال الثبات، جاب لنا دفتره تبع السنة هاي والسنة اللي بعدها، كان تطلعوا كيف متطابق وانبسطوا على الأساس. يا الله متطابق، يا الله. وأنا بتطلع عليهم شو متطابق فارغ. تطابق هذا لا يبني شيء ولا يطور ولا يفجر شيء ولا يكشف شيء. هذا تطابق، هذا ولاء مطلق، هي طاعة عمياء، هذا جنون، جمود كامل. طب قالوا شو الحل عندك؟ بدك تدخل على الطلاب بدون ما تحضر؟ وانا في لي صورة شهيرة محمد بمزع فيها دفتر التحضير بالتعاون مع المدير، بتحريض من المدير، لأن المدير كان مش مخترع فيه دفتر التحضير. معظم التقليديين من المفتشين هاجموني، في معظمهم في منهم بعثوا لي رسائل الروعة اللي عملته، لأنه صار دفتر التحضير هو الهدف. يجي عليك مم. المفتش، التاريخ كذا كذا، هاي النقاط،
إيه، طب ادخل جوا شوف شو بيسوي. أنا أجى علي مفتش في يوم من الأيام اسمه جمالة، وتقليدي وبسيط وعوالمه محدودة وبسيطة وسطحية. أعطيت حصة غريبة جبت فيها شجر، قلت بدي أمتحنه. أول مفتش بيجي بدي أمتحن كيف المفتش الفلسطيني بنظر للأشياء الجديدة، أو كيف بيسجلها، كيف بيقيم. هلا في عنده بدفتر التقييم اللغة، تفاعل الطلاب، أسئلة الطالب، حركة الطالب، الجو العام، نقاط بشوفها وبحط العلامات. أنا كسرت كل البنود هاي. جبت الشجرة أول شيء، مش بتذكر التفاصيل، على المنصة جزء طبعا هو درس عادي، كان تقليدي يعني درس عادي أدبي، ما كانتش قصيدة، كان إشي عن العقاد أو المازني. حولت الموضوع جزء منه مسرح، وجزء منه شعر، وجزء منه فضفضات، وجزء منه رقص. وهو صافن هيك، وأنا بقول الله يستر شو بده يحكي عني هلا. بعرفه منيح أنا يعني، شايف كيف؟ الله بكل لي زياد، طلع التناقض، طلع جواهم التناقض. مفتشين يا حرام، أنا بحزن عليهم. زياد أنا استمتعت جدا، هذا إشي جميل، هذا إشي غريب، بس أنا كيف بدي أحطه على دفتر التقييم؟ لأنه أنت كسرت البنود كلها وبعثرتها. قلت له جمال هاي مش وظيفتي، أنت لازم تروح تقنع المسؤول عنك إنه أنا بدي أتجاوز البنود وأقيم بطريقتي. قال لي بقدرش يا زلمة، شو كيف أغير البنود؟ هاي البنود محطوطة عشان ننفذها. وراح حط لي جيد، وجيد منيح يعني عارف كيف إمم، يعني، إمم. ممتاز بالنسبة، بحطوش للمدرس المبدع ممتاز، لأن المدرس المبدع بالضرورة رح يتجاوز الخطوط تبعتهم، التقاليد تبعتهم، والمسطرة اللي حاطينها بالتأكيد رح يتجاوزها، رغم أنه مضمونا رح يفيد الطلاب أكتر. جمال بعدها رجع لي قال لي أنا بدي أحضر عندك حصة، أنا مش مطلوب أجي عندك، بس بدي أستمتع. شفت كيف فصل بين استمتاعه وبين واجبه، بين وظيفته وبين استمتاعه الشخصي، إلى أن جاءت مفتشة أنقذتني، وهي صديقة الآن. وعشان ما تشوفش إنه الموضوع سوداوي، إنه أنا بحكي لك إنه التربية ظلمتني والتربية حصرتني والتربية لأ دجنتني أنت هيك بتحكي. أنا بحكي هيك، بس في آه. بقاع ضوء بتجنن. سهام سلمي مفتشة بالصدفة كانت تكمل ماجستير بالقصة القصيرة وهي كاتبة، أجت على المدرسة عندي أول مرة، شافت بتقول لي شو هذا؟ أنا بحكي للمعلمين يعملوا هيك بس بيفهموش علي. ورمت الدفتر التقييم، كانت تكمل زياد أنا جاي استمتع. وقعدت هيك، وطول الوقت وهي مبسوطة بتقول لي أنا هلا بدي أخوض معركة مع مديري عشان أقنعه بأنه من حق المدرس المبدع إنه يتجاوز الأطر اللي إحنا حاطينها، ما دام لا يخرج عن الآداب العامة. بتعرف في أشياء أنا كمان بآمن فيها، إنه مش حر أنا كاملا هناك يعني، عرفت كيف؟ سهام كانت واحدة من اللي دافعت عني لما هاجموني بعض الناس. ياسر القصراوي واحد من اللي دافع عني المديري، وفي كمان واحد في وزارة التربية والتعليم دافع عني بقوة بل ودعمني، اسمه بصري صالح، مثقف كبير وظلم جدا بالوزارة. أصلا هو وجه الوزارة الحضاري، وعنده نظريته وعنده موقفه من الأشياء. وفي يوم من الأيام بصري بديش أنا أحكي عنه كتير، بس بدي أحكي لك شغلة. مرة فرنسا دعمت تطوير المنهاج الفلسطيني عبر إدخال قصائد لمحمود درويش للشعراء عرب. فراح بصري كممثل عن وزارة التربية، وراح غسان زغطان وشعراء آخرين على فرنسا عشان يعملوا ورشة عمل طويلة، ويحطوا محددات إدخال أو تطوير المنهاج أو تطعيمه بأساليب جديدة وبأسماء جديدة وبحداثة. الموظفين اللي مع بصري استهجنوا الموضوع، إنه إيش مين هذول وكذا ومش عارف إيش، ممكن الطالب ما يفهمش، وهي قصيدة فيها محاذير وكذا. الوحيد الدافع عن إدخال الأدب إلى المنهاج بشكل حداثي بصري صالح. هذا موقف من المواقف، انسجم موقفه هذا مع دعمه إلي، يعني كثير ساعدني مواقف كثير كثير. ففي ناس ساعدوني بالوزارة، أنا مش كلهم يعني حاصروني وراقبوني، أنا بحكيش عنهم كمان كأشخاص، أنا بحكي عن المنظومة. أحمد هم ضحايا المنظومة. وزارات التربية العرب كلها هيك، مش عنا بس. بعرفش شو أوروبا كيف الوضع، ما جربتش، بس أنا أنت متأكد في مصر في الأردن، أنا أنت متأكد بتعرف كل. إنه
آسف بقاطعك، اللي أنت بتقوله فعليا هو اليوم الناس بتدفع مئات آلاف أو عشرات آلاف الدولارات خاصة في الخليج تحديدا على أنه ببعت مدرس ابنه على مدرسة بصير اسمها مدرسة خاصة، مدرسة انترناشونال، لأنه بتعمل الأشياء اللي أنت بتقولها، يعني أيوة بتاخد مسمى تاني، وكأنه فعليا صحيح المدارس الحكومية صحيح. تحولت إلى مدارس تقليدية بنبعت يا عيني الطالب عليها عليك، بتلقن من يا كل عيني عليك. الأبو بكل الابن، فعليا اللحم إلكو والعظم إلنا، أيوة. فعليا أفرمه. تمام. ضوء صغير، ضوء صغير حدا بنساش، قاعد من غرفة المعلمين، أجا ولي أمر طالب جاي معي ابنه بده يسجله، ابنه معتز المطور اسمه، هلا تخرج من الجامعة ما شاء الله وبكتب. أبوه شو بحكي، أمه كانت كمان، أستاذ إحنا سمعنا إنه المدرسة هاي فيها نشاط غير منهجي، إحنا جبنا أولادنا عشان النشاط غير المنهجي، رجاء نهتموا فيهم، عندهم مبدعون، هذا رسام وهذا كاتب. أنا صفنت هيك قلت له أبو معتز، أنا فخور فيك، أنا سعيد جدا، أنا أول مرة واحد بيجي ولي أمر طالب بيحكي لي أنا بدي نشاط غير منهجي. لا قال لي بالعكس مثقف، قال لي أنا ابني يطلع ملك الرياضيات وهو بيعرفش يحكي كلمتين مع الناس، أو بيعرفش يتذوق مسرحية، أو عمره ما حضر معرض فن تشكيلي. بدي منظومة متكاملة، رياضيات تمام وعربي تمام وفيزياء تمام، بس بني آدم في الشارع وفي الحياة يكون يعني يستحق تفوقه بالمدارس ويعكسوا على شكل الحياة الاجتماعية كمان. ففي أضواء صغيرة واجهتني بالوزارة. أستاذ أنت قاعد بتقول لي فعليا يعني أتشائم أكتر، لأنه منظومة التدريس كيف أنا بعرفها يعني ضعيفة وبطيئة التحديث من مكان. صحيح صحيح. الأساتذة من الصعب عليهم جدا أنهم يواكبوا كمية التحديثات اللي موجودة بالعوالم المختلفة. يعني تمام. بدناش نحكي على شات جي بي تي واي اي اليوم والذكاء الاصطناعي والحديث هذا، بس نحكي مثلا على مستوى شكل السوشيال ميديا، التواصل الاجتماعي، كيف غيرت بطبيعة العلاقات مع بعض، أشكال التواصل وغيرها. فإذا فعليا أنت ضليتك محافظ على ضلت المنظومة هاي ماشي بشكلها بطيء التحديث التقليدي، رح يصير الفجوة اللي أنا يمكن كنا نحكي عنها بداية الحوار هي مش فجوة، يعني هي رح تصير في كل واحد قاعد بدور، كل واحد طبعا بحارة بالآخر. الأستاذ 100%. بيحكي مع حاله والطلاب فعليا امم يعني جايين يأدوا امم مهمة. امم بتحب احكي لك عن موقف المعلمين مني لما بديت اشتغل الشغل الغريب؟ بحب طبعا. تمام. انا في الصف السادس بس بعلم أنت ليه قصيدة، حابب تحكي لي عن هذا الموقف؟ لانه هو كان احد اسباب، كان منعطف، وهو الوحيد اللي خلى ياسر القصراوي يقتنع فيه، الموقف الاول، بالاضافه لسيده كانت موجوده بالصدفه من الداخل، اللي هي كانت جاي كانت الانتفاضه الثانيه مشتعله، عربيه منصور اسمها، بحب اذكر اسمها، هاي واحده من اللي يعني دعموني، ومش بس هيك، وشجعوا المدير انه هو يدعمني. انا بدرس في قصيده تقدم لسميح القاسم بالصف السادس، انا بعرف سميح القاسم ابو محمد، ومعي رقمه، كان معي موتورولا، بتذكر زمان التليفون مم. الموتورولا طويل. فبحكي للطلاب بتحبوا تحكوا مع ابو محمد؟ قالوا مين؟ قلت لهم سميح القاسم. قال ايه تعرفوه؟ قلت له طبعا. اتصلت في ابو محمد، ابو محمد قال اهلين زياد، قلت له انا بدرس في طلابي في تقدموا، قال ممتاز. فصاروا يسالوه اسئله حول بعض المعاني وبعض الكلمات ويجاوبهم. فجاه بدخل واحد مدرس جايب شغله اوقعها ودفتر الحضور والغياب، بقول لي بتستخدم الموبايل في الصف؟ قلت له يا زلمه شو فيها؟ قال لي ممنوع. قلت له عادي، ما احنا بنحكي مع سميح القاسم. قال ايه بتحكي مع واحد درزي؟ قلت له شو مالك يا زلمه، شو الحكي الفاضي هذا؟ الطلاب انتبهوا، الطلاب بيعرفوش شو معنى درزي وشو معنى هاي العوالم، بيعرفوهاش. خفت على الطلاب انا، بقول له يا زلمه مالك، شو درزي هذا؟ رافض الخدمه وشاعر مقاومه معروف وفلسطيني. قال لا هذا واحد درزي. قلت له زي ما في الدروز في ناس سيئين، في عندك في شعبك ناس سيئين، وانا اصحابي كلهم دروز رفضوا الخدمه وشيوعيين ومقاومه وابطال وكتاب. ما اقتنعش. قال لي بدي احكي، بدي اروح احكي للمدير. نزلت معاه، دشرت الطلاب ورحت على المدير، كان عنده عربيه منصور، عربيه جاي علينا على المدرسه عشان تعمل عمليات تفريغ للمدرسين بسبب ظروف الانتفاضه الثانيه والحصار والاختناق. نصرخ ونحكي ونفضفض. فخلصنا الورشه الصبح، بس هي من ترتاح عند 48 من وين جاي؟ من الطيره. كانت فاهم، بس هي، قصد يعني هي جاي بمبادرة فردية ولا في مؤسسات كانت بين والله ال ما بعرف، بتوقع 48 والضفة؟ كمؤسسه، بتوقع كمؤسسه، في مؤسسه في رام الله يعني تشتغل فيها، فبتفر على المدارس تعمل ورشات تفريغيه نفسيه.
فهي قاعدة بترتاح. خلصناها الورشة، حتى اصطدمت معاه هذا، يعني كان يسألها أسئلة غريبة يعني. حكيت أستاذ ياسر هذا دخل علي على الصف وحكى لي أنت عملت هيك وهيك هيك، وبقول لي ليش حامل التليفون وبتحكي مع واحد درزي عن سميح القاسم. انتبهت عربية منصور، سكتت ما حكتش. الله بقول لي أنت ليش بتحكي تليفون؟ طيب هذا ياسر اللي صار صاحبي لاحقا، كان يدعمني ولحد الآن صديقي. قلت له بحكي مع سميح القاسم. قال لي الشاعر؟ قلت له فهو ما عرفش شو يرد، انه هو ما عرفش انه صح ولا غلط. هو كان مدير جديد ياسر. فبتقول له استاذ ياسر عندك مدرس استغل علاقته مع شاعر عربي كبير عشان يعلم، عشان يسمع صوته لطلابه، وانت مش عارف شو ترد عليه. هذا كنز عندك، اوعى تتركه. هذا تعليم غير تقليدي، انه الشاعر اللي بيقرأوه الطلاب يسمعوا صوته فورا، مش بس هيك كمان يوجهوا له اسئله، يعني زي ندوه يعمل لنا. وهذاك ساكت. فالمدير تشجع وعرف شو معنى سميح ومعنى تعليم قصيدته وصوته في الصف يطلع. كان للمدير روح. قعدت انا وعربيه وياسر. وقتها قالت له بتكون مجرم اذا تخليت عن هذا المدرس. ومن يومها ياسر هو مؤمن فيي، ومن يومها هو يتابع تطوري وشغلي وكذا. واذا تجاوزت شوي يدافع عني. عارف كيف؟ اذا عملت إشي مبهر يظهر تضامنه معي امام الطلاب، يحكي لهم انه عندكم كاتب بالمدرسه انتم لازم تهتموا فيه وتحبوه يعني. غالبية المدرسين اليوم ب 2024 2025 من نمطك ونمط الأستاذ ياسر، أو نمط الأستاذ اللي بدكش تحكي اسمه. في مدرسين مش زيي بعرفهم، انا بحكي الحقيقه، وبيعملوا نشاطات رائعه وانا زرتهم. شو مشكلتهم؟ في الانتشار، مش كتاب ولا صحفيين ولا علاقاتهم واسعه مع العالم الفني. موجودين في قريه معينه، في واحد بطول كرم دلتني عليه بالنت، قالت لي تعال شوف شو بيسوي. اقسم بالله بيعمل احسن مني. بقول له انت ليش مش معروف؟ قال لي مش عارف، بحط الشيء اللي بعمله على السوشيال ميديا زيك. والوزاره بتقول لي، الوزاره محتاره انه مره بيقولوا لي شو هذا، مره بيقولوا لي يلا. متذكر اسمه؟ بتوقع انه اسمه احمد. اظني انا بقول لك من وين. يا طول كريم يا جنين، من جنين مدرس، حتى بالاخر ترك لانه ما قدرش يستوعب النظام او المنظومه. يعني واخرين في مدارس تانية كنت اروح اشجعهم وحتى اتعلم منهم احيانا. يعني في، بس مش مسلط الاضواء عليهم. انا ليش سلطتها عليهم؟ انا كنت انشر اول شيء كل شيء بعمله على صفحتي، كان الناس كثير يشوفوها، وحتى ناس يجوا يعملوا معي مقابلات عليها، صحفيين. مش بس هيك، كان إشي جميل يحصل أحمد إنه يجوا بس ناس من بس عمان. قديش نسبتهم هدول مرة تانية هلا، يعني بالمشهد العام اللي احنا قاعدين بنحكي عنه؟ قليل قليل. هلا بكونوا مثقفين هم وقراء، احنا بحبوا يعني هيك. اليوم بس انا عم بوصل لواحد من اسباب تاخر التعليم بفلسطين بالسنين الاخيره، وبقدر افهم ليش صار في مدارس خاصه في آه الضفه، رغم آه عدم حاجتنا للمدارس الخاصة. يعني طبعا بعتقد من طبعا. مكان تاني، بس انه هي بس بتقدم، بتجيب استاذ اللي هارب من المدرسة الحكومية، او بتقول له اعمل لك شغلة، اعمل لك أ- شغلة حلوة. أحمد المدرسين العربي معظمهم، هذا الحكي بحكيه بجرأة يعني رغم إنه خطير، بجيب 50 بالتوجيه أو 60، ما بروح إلا عربي. وبكون علاقته مع القصيدة أو مع الشعر، وبكونش قارئ، علاقته مع القصيدة ومع الشعر باهتة جدا، فيش فيها شغف، فيش فيها حب، بكونش قارئ كما يجب. تخيل خطورة إنه هذا يجي يدرس قصيدة لمحمود درويش أو المتنبي أو حافظ البرغوث او أو يكون في حافظ طالب بس بالصف بيعرف من عائلة مثلا، بتعرف عائلة، بتعرف قصة بيكشفه درويش، او بتعرف هذا بيكشفه. بطل في مكانة للأستاذ يعني طبعا مطلقا. طبعا. وكانوا ينكشفوا. أنا كنت أسألهم أسئلة، أقول له بتعرف فلان؟ يقول لي لا. أقول له كيف بتدرس القصيدة هاي؟ يعني مش فاهم. هذا حكي يعني ونسبته عالية للأسف، يعني عرفت كيف؟ إيه. والمدرس اللي يجي علي يفتح الباي وأنا منخرط في عمل غريب أو يعني نشاط حلو، رقص ونقاش وهيك، يفتح الباب ويطلق عبارة قدام المدرس، قدام الطلاب. هاي العبارة قدام الطلاب لاحقا الطلاب كانوا يضحكوا عليها في لحظتها. لاحقا كان الكل بتتذكر المدرس
اللي مرة دخل عليك وقال لك يا زلمة روح اتجوز أحسن لك؟ يا طلع قلت له بتذكر، بقول له هذا حسان، قال تذكر أستاذ اللي حكى لك هيك؟ إحنا يومها ضحكنا ما فهمناش شو قصده واستغربنا لك شو يتجوز يومها. بعدين لما كبر وصار في الجامعة وتخرج قال لي عرفت شو معنى إنه الواحد يعمل عمل إبداعي يخالف ما يشبه الأعمال التي تحدث في المدرسة، لأنه أنت كنت هو صار يحلل لي إياها، أنت كنت مختلف والمختلف دائما بيخوف أو بصير الحيرة يعني. بين الأساتذة مين الأستاذ المحبوب الأكثر واللي يعني بالضرورة أو بالنتيجة بكون محبوب للطلاب يعني مكانة يعني هيك؟ بتعرف إنه آه بجوز أنا يعني بجوز أنت بحبوك يعني قريب منهم، لا بس بجوز لأسباب أخرى، لأسباب أخرى لأسباب أخرى، بس أنت آه فعليا مش الأستاذ التقليدي أو الأستاذ لا اللي هو على المعايير، طبعا فأنت آه حطيناك آه كاتيجوري على جنب. بس شو بكون بروفايل الشخص الأستاذ اللي عنده مكان اجتماعي وعنده وضع سياسي وكذا اللي الطلاب بكونوا هيك يعني مكيفين عليه والأساتذة بيفتحوش الباب عليه وهو بدرس؟ الرياضة، الموسيقى. كيف الرياضة الموسيقى يعني؟ الرياضة مدرس آه. الرياضة يعني دائما قريب من الطلاب وهيك. مدرس الموسيقى باخذهم على قاعة وعزف وغناء، هذا كمان ممكن يكون قريب منهم بغض النظر عن شو بيسوي يعني أو مستواه أو شو التأثير تبع العرض اللي بيقدمه للطلاب. عرفت كيف؟ بس في أحيانا بدي أقول لك شغلة عشان نكون عادلين. ومن ناحية تانية من ناحية معلش تانية قبل آه الأستاذ بروفايله بده يكون الأستاذ محافظ، بلبس كذا، بيعمل كذا، ابن عيلة كذا، من تنظيم كذا، على علاقة كذا، عنده سوشيال ميديا، ما عندوش سوشيال ميديا. بدي أفهم اليوم الأبديت، عمل لي أبديت فعليا للأستاذ أسئل اللي هو عنده مكانة الأستاذ في المدرسة. أسئلتك جديدة وغريبة، ما عمريش انسألتها يعني. شوف، 100% الأستاذ اللي مسؤول في فصيل أو معروف إنه بيشتغل في المكان الفلاني في الجهاز الفلاني، هذا 100% قوي والطلاب حواليه وكذا ومش عارف شو. الأستاذ المرح والقوي بعيدا عن، في مدرسين مرحين دمهم خفيف وأقوياء وأذكياء بيعرفوا كيف يكسبوا حب الطلاب. عرفت كيف؟ الواجب بيقدموه بطريقة هادئة، بيركزوش كثير على القعدة، بيمزح معهم كتير، بتصير الحالات زي هاي. عرفت كيف؟ وفي كمان شغلة آه وين ساكن وعلاقته مع أهالي الطلاب. يعني إذا ساكن بالحارة، إذا ساكن بالبيرة، هذا كل الطلاب بالبيرة وعلاقته مع أبوهم وعلاقته مع خالهم وعلاقته وشغله بتقاطع مع أقاربهم، بالتأكيد بكون شخص يعني شوي في نوع من الاحترام يعني. أوكي. يعني إذا جاي أستاذ من برا فعليا يعني من برا البلد أكل هوا، ومش معروف، أكل هوا. أكل هوا، بيجوا من طول كرم ومن جنين ومن نابلس وجداد جداد. طبعا بكون طالب أول مرة بدرس، وهلا بحكي لك لما أول مرة دخلت فيها صف عن شو صار معي، نفس اللي بصير مع اللي بيجوا من الشمال. أنا ما عنديش تجربة في التعليم، 50 واحد، صوت عالي، شغب، مش عارف شو أسوي. طب كيف هذول أسيطر عليهم؟ بعدين طلعت على المدير بقول له يا عم مش عارف أضبط. قال لي شو أسوي لك أستاذ، يعني هاي مهمتك، أنا بدي أروح على كل الصفوف أدير بالي على المدرسين جداد. كانت سنة أولى وكتار كنا جداد. أي سنة ها؟ هذا الحكي آه أنا بقول لك أي سنة، 99 أو 98 في قرية ما. تمام. هلا أنا بكيت سامع زمان عن مدرس مصري عامل شغلة إنه بصير بتاخد شكل مهرج أمام الطلاب عشان يضحكهم. بس هاي إذا زادت عن حدها بتدمر الهيبة تبعته، بتحول لواحد أراجوز يعني، بتخوث عليه. ففكرت فيها، قلت بدي أعمل إشي هيك سريع بسرعة. فكرت في البداية حكيت لهم قصة ومثلت فيها صوت الحيوانات، كانوا صغار يعني. وطلع صوت الحيوانات: مرحبا يا سيدي، قال الفأر: يا سيدي أنا أشعر بجوع شديد، أرجوك لا تقتلني، أنا فأر جميل. وقتها أصنام
هيك. ما هيك الطلاب صغار قصص، القصة بتجمدهم، القصة بتخلّيهم يعني ينسوا وين هم، القصة بتدخّلهم جواهم. فأنا شوي انبسطت إنه قالوا كمّل أستاذ، قُلت لهم باكمّل بعدين بس في شغلة بدي أحكي لكم إياها. وجدت في بالي فكرة زي هيك، قُلت لهم اسمعوا بدي أطلع برّا تمام، وآجي أحكي لكم حرية. قالوا بعدين بعد ما أقول أنا حرية أنتم شو بتسووا؟ بتغنوا الأغنية هاي، حُب، حُب، حرية، حُب، حُب، حرية، حُب، حُب، حرية. كيّفوا. ليك يالّا أستاذ، يالّا أستاذ، أنا بدي أكسبهم هلّأ قبل ما أعلّمهم ما أعلّمهم أي إشي يعني، بدي أعمل أول إشي هيب شخصية إلي، بدي أخلّيهم يحترموني، في نفس الوقت يحبوني، أنا بدي كمان يحبوني، أكون يعني زي أب إلهم. طلعت برّا، دخلت باقول حرية، هي بديل عن صباح الخير. قال لهم آآ كان في فوضى، قُلت لهم مش هيك، كل واحد صار يطبّل بشكل، بدنا نخلّيها منتظمة. أنا باقول حرية وأنتم بتعملوا هيك، حُب، حُب، حرية. المرّة الثانية برضه ما زبطتش، المرّة الثالثة كان مشهد بجنن، جاب علينا الأساس التاني وجاب المدير كان جنبي، قال لي: "شو في؟" قُلت له: "باحاول أكسبهم، مش قُلت لي روح اكسبهم، روح هدّيهم بطريقتك." باحاول أهدّيهم، قال لي: "بس الصوت عالي." كان مدير تاني، قُلت له: "شو الصوت عالي يا زلمة؟ خلّيني بس أكسبهم، بعدين بافكّر كيف الصوت يكون واطي وباسكّر الباب." قال لي: "طَب يالّا." بيضحكوا الأساتذة، "شو هاد؟ مين هاد؟ منين جاي؟ شو بيسوي؟" حرية كمان مرّة. قضيت الصف الحصة كلها أدربهم كيف الإيقاع يكون منتظم. بعدين شو حكيت لهم؟ قلت لهم الحصة الجاي باجي بحكي لكم حرية، بتكرروا اللازمة هاي والتطبيلة هاي 3 مرات، بعدها بنبدأ الدرس، وإذا بتوافقوش بروح على الشعب الثاني بعملها. قال لا أستاذ خلص. فكانت هاي محاولة ناجحة جزئيا في إني أهديهم وأنتقل للدرس. كل ما أدخل عليهم حرية، حب، حب، حرية، والتطبيلة هاي الشعب الثاني غارت عملتها عندهم. هاي ساعدتني في إني أحط يعني قدمي في المكان المناسب، المكان الأول يعني، لسه في خطوات تانية. فصاروا أصدقائي وشوي شوي طبعا ما نجحش الموضوع بشكل كامل، بس بشكل عام صاروا يصغوا لي، وكل ما واحد يشاغب أو يعملوا فوضى أقول لهم فيش بكرة حرية، كله لا خلص أستاذ خلص أستاذ تمام. وهكذا هيك بداية المدرس اللي بفكر شو يعمل. بجوز اللي ساعدني على ذلك أحمد كوني كاتب، بجوز واحد يعني ملوش علاقة بالكتابة ولا بالفن وبجوز يختار شو يعمل. كثير مدرسين ببطلوا من شغب الطلاب، بتركوا المدرسة، بكون توفيش معهم، بيتعرضوا للتنمر هسا احنا والصوت العالي. دراسات، ابحاث، معلومات، مصادر، المستوى الشغب اللي عند الطلاب في المدارس الفلسطينيه بذات يعني ضمن المتوسط الشغب في المدارس العربيه عموما. بتوقع نفس الإشي. أنا بعرف بعمان بصير مشاكل كثير خاصة المدارس الثانوية، مدارس مشاكل كثير طواش وتنمر وقتل وحالات قتل واستدعاء الشرطة. يعني أنا مرات بتيجي الشرطة على المدرسة تفض خلاف بين مدرس وطالب أو بين مدير ومدرس، بس قليلة هاي، باحسها بالعالم العربي أكثر بعرفش ليش. مم. انا عم بوصلني انطباع منك انه من الافضل فعليا انه احنا يعني بدل ما نجتهد انه نغير سلك التدريس وسلك التعليم انه بس نعطيه حجمه اليوم، لأنه إحنا بنظام من الصعب تغييره، من الصعب طبعا إصلاحه، من الصعب طبعا. إنه يواكب حاجة الطلاب. مم. فبالتالي هالة أو المسميات مثل صانع تغيير مجتمعي وصانع مم. التغيير ومربي مم. الأجيال مم. والحديث، هذه يمكن شوي لازم نتواضع طبعا فيهن 100%. بالمرحلة هذه طبعا. يعني. أنا بدي أحكي لك شغلة يا أحمد، الخراب في المدارس له علاقة بالخراب العام. إحنا ما عندنا دولة حقيقية يعني. وبعدين معظم الموظفين اللي بيشتغلوا بالدولة هاي خصوصا في وزارة التربية وفي المناهج، إذا بدك تسألني عن مين بحط المناهج وهذا موضوع آخر، يعني أنا بتخيل إنه اللي بده يحط المنهاج بده يشارك فيه بده يكون شخص زي قديس، واحد بيختلطش في البشر، واحد
له تاريخ عظيم من النزاهة والجمال والثقافة. هيك بتخيل. أنا بشوفهم يعني لا يقرؤون، وممكن يعني بطريقة معينة يعني يكون في هناك نوع من المساومات ونوع من نوع من التنازل ونوع من العشوائية ونوع من التخبيص. عرفت كيف؟ وبحكيش عن كلهم، وممكن يكون مفهوم. عندهم نوايا حسنة وبيحاولوا، بس كمان المنظومة كلها مش سمحت لهم يجتهدوا ويبدعوا. بس ارجع لي أنت، رحت لمكان تاني. أنت مع فعليا أنه تخفيف يعني بدل مطالبة النظام ومطالبة المدرسين بالارتقاء لمستوى المسميات اللي احنا اعتدنا تسمية المدرسين فيها، لمحل نعفيهم من هذا الثقل الكبير اللي موجود، لأنه من الصعب عليهم أنهم يعني من الصعب على الأستاذ أنه يكون صانع تغيير اليوم ب 2024 بهذا النظام بالواقع اللي طبعا احنا عايشينه. طبعا الموضوع مرتبط، الموضوع يعني المواضيع كلها مرتبطة ببعضها يعني. يعني ما بتوقع من المدرس إنه يكون زي ما حكيت أنت، يعني إنه يصنع تغيير يعني شامل. هو بيصنع تغيير في بيئته، في صفه. بالنسبة لي أنا سبب التغيير أنا حكيت لك. أنا سبب التغيير إنه أنا يعني آآ ما أموتش قهرًا في المدرسة، هذا المكان الثقيل، ومسؤولية طلاب يعني مسؤوليتي تجاه الطلاب. يعني أنا كمان حسيت بمسؤولية. يعني أنا كنت في أحد الصفوف أمام أحمد بداية، بعدين إلى أن في طالب سألني سؤال أيقظني يعني بيقول لي: "أستاذ ليش فيش آآ فصل خامس في الحياة؟ ليش فيش في بس فصول 4؟" قُلت له: "شو؟ مين حكى لك هذا السؤال؟" قال لي: "أنا لحالي." قُلت له: "شو اسمك أنت؟" قال لي: "أنا رام زاهر وهلّأ مهندس ومتجوّز وعنده أولاد." هيك. أنا وقتها انحرجت، يعني هذا السؤال مهم. طَب كيف أنا نايم وواحد عبقري بيسأل سؤال بجنن، والحصة حصة تعبير، حكيت لهم اكتبوا عن الشتا. م صف كيف يومًا لك نايم يعني؟ نايم يعني قُلت لهم اكتبوا موضوع، أعطيتهم موضوع تقليدي بيعطوه كل المدرسين، ونمت؟ ونمت، مش نمت هيك يعني، شبه نايم. البداية كانت مروعة تبعتي، وكنت أفكر أطلع زي ما حكيت لك، بعدين ترددت ما فيش بديل. بعدين سألني هذا السؤال أنا صحيت. لك عيب عليك، شو بتسوي أنت؟ واحد بيسألك سؤال بدك تجاوبه، بدك تعممه. قُلت لهم: "شباب مع بعض، لماذا لا يوجد في الحياة فصل خامس؟ وما هو الفصل الخامس الذي تحبه؟ عندك ربيع، صيف، خريف، شتاء، بدنا نخلق فصل خامس." وكتبوا كتابات، بديش أقول لك عبقرية وبالغ، بس فاجأت فيها لأن أكبر من مستواهم، فصرت أحس بمسؤولية مضاعفة. بدأت طريقتي في تدريس أيام ما كنت أدرس بشكل تقليدي مهارات، قواعد وإملاء. سميح قاسم قصيدته حبيت إني أنا أتحمل مسؤولية أكثر في تعليمها، وعلمتها بالطريقة هاي، يعني بصوت سميح، اللي إمم. الطلاب لحد الآن بيحكوا لي: "أستاذ تتذكر لما خليتنا نحكي مع سميح القاسم؟ إحنا ما كناش نعرفه منيح بس طلع شاعر كبير." قلت له: "طبعا يا زلمة." أستاذ زياد، شو بصير مع الأساتذة بعد التقاعد؟ حسب الأستاذ. طيب بنفع ما تجاوبش على حالك هلأ، مش بعدين راح أجاوب يعني. بحالي لأن إجابتي آه، مختلفة يعني. آه، تمام. يعني أرجوك. أنا متأكد يا بروح على إسرائيل يشتغل عامل، يا بيفتح له دكانة. طبعا هو أكيد راح يشتغل لأنه مش راح يكفيه الراتب التقاعدي. شايف كيف؟ يا بقعد في اللي هو الدار الراتب التقاعدي قديش يعني؟ يعني 3000، 3500، 3400 حسب السنوات يعني. بس أنا بالنسبة لي 3900، 4000 يعني. أنا $900 $100,000 لا يعني. شيكل. فاهم، بحكي عن شواكل. $900 $1000 يعني. تقريبا، لأنه أنا تقريبا. قضيت 60 سنة تقاعدت بشكل رسمي يعني. بس في ناس بتقاعدوا مبكر حسب السنوات. إذا أولاده بيشتغلوا بقعد في الدار، شو بقعد بسوي؟ ولا إشي. أنا بحكي لك عن الرجل اللي فيش في حياته كتب ولا سفر ولا رغبة بالاستمتاع، وهذا مش إدانة إله. هو ما عاشش في ظروف تشجعه إنه يعيش الحياة لا، بجوز بيعرفهاش، بيكتشفهاش يعني. ما هو بيكتشفهاش لأنه البيئة ما عرّفته عليها، ما كانش عايش في بيئة مفهوم، يعني مفهوم. قاحلة وبخيلة. بس أنا محظوظ كنت، أنا ابن مدرس شاعر كان. وبعدين أصحابي الأدباء والكتاب حوالي دايمًا،
والعرب كمان لاحقا، واشتغلت بالصحافة الثقافية، وبقرأ كتير وبسمع موسيقى وبشاهد أفلام. انعجنت بالعالم الفني، فبشوي مختلفة تجربتي، بقدرش أعكسها على الآخرين. وأنا مش لأني أنا عبقري أو لأني مجتهد، بيئتي كانت هي كثير طلعتني. وتورطت في نفس الوقت بالتدريس اللي هو مناقض، مكان الجمود والثبات، وعالم الكتابة مكان الانفتاح والمرونة والأسئلة وهيك. عرفت كيف؟ يعني عن جد أنا بشوفهم هم عندهم نقابة اسمها نقابة المتقاعدين، أنا بشوفهم ما يطلعوا فوق. في صديق إلي مهندس فاتح أمامهم يعني مكتبه، فبشوفهم قاعدين بتخرفوا بالسياسة وبتخرفوا على أيام المدارس. والغريب إنه معظم حكيهم ذكرياتهم على أيام المدارس. تتذكر الموجه اللي أجا وسوى هيك؟ تتذكر لما الطالب الفلان صرخ علينا؟ بتتذكر لما كذا؟ يعني لسه مش ناسين أيام المدرسة أو سكنتهم، لسبب واحد، لأنه علمهم يعني شوي محدود. أحمد، عرفت كيف؟ أنا آسف إني بحكي الحكي هذا وبين كأني بدين، بس أنا بحكي عن هذا الزلمة اللي عالمه محدود، كان بإمكانه وأنا متأكد عنده جوا قدرات هائلة، بس ما حدا نبشها وما حدا كونها، البيئة تبعته فقيرة عنده بضل له أي مكانة اجتماعية؟ نهائيا. بعد التقاعد بيتحول شخص إلا تحول إلى شخص واحد بقول له هذا متقاعد، بيعرف عليه المتقاعد. أنا الحمد لله شوي محظوظ فيها. كانوا الناس يسلموا علي: زياد مبروك، مبروك التقاعد. الحمد لله. ولا واحد قال لي: قاعدت ولا كون بدك تروح، شو بدك تسوي، كيف بدها تصير حياتك. حكى ليها واحد وهربت من امامه، يعني تجاهلته. بس الكل: ابو الزوز الف مبروك التقاعد، هلا حياه جديده. لانهم عارفين انه انا الوظيفه خانقتني، وعارفين انه انا في لي حياه اخرى، حياه الكتابه والنشر والقصص والمسرح والدراما. يعني في بديل قوي رجعت له انا بكامل صفائي يعني. ورغم انه العالم التعليمي او المدارس، عالم المدارس والعالم اللي أنا بسميه تقليدي وجامد، فادني جدا وأضاف لي، على الأقل عمل لي تحدي. أنت بتعرف إحنا مش قاعدين بنلاقي سبب لأنه الواحد يكون مدرس طبعا ب 2024 2025. طبعا بارك الله فيك يعني. 100%. انا مش عارف أكيد. صراحه، يعني انا مع الوزاره، المفتشين، الاجهزه، يعني اي حدا فعليا اللي هو بفرض سلطته في البلد المفروض يتعاطى معك يعني بشكل اخر. بجوز هاي الماده هيك ماده مصفطه فيها كل افكارك على الموضوع يعني. أيوة بالضبط. ابتداء نعم من لما نعم. كنت تنام للمرحله اللي فيها يعني تحارب المتقاعدين. أيوة تماما. يعطيك ألف عافية. أنا بالعادة أترك الحيز الأخير، المساحة مفتوحة لكل ضيف. عندي سؤال بس بالآخر، أنت بتضلك تأجرك دايما ترج؟ آه أنت أوكي. سامع الرجة؟ أنا مش سامع الرجة، إحنا شايفينها. إجري تحت يا زلمة. صح، بس الشاشة بترج طول الوقت. على فكرة مش توتر، أنا هيك. مش تمام. توتر، بس لا. أنا متماسك. لا بس بس لا، هذا كان لازم نفسره، لانه هون هذا مش راح يتعدل بالمونتاج يعني، مش راح ينعمل، راح تضل هيك الشاشه قاعده بترج يعني، وهي على تعبر فكرة عنك يعني. أنت بتحكي للمشاهدين عشان تبرر ارتجاف الشاشة، اه تمام إنه اوكي. مش سبب تقني. لا، وشحنه الكهرباء الزياده هاي شو بدي احكي لهم عنها. بدي أحكي شيء أخير. تفضل براحتك، خذ راحتك. آه، أنا كثير مبسوط من حالي إني قدرت أنقذ حالي يعني. وبدي أشكر الأدب والفن لأنه ساعدني وساندني في إني أنقذ حالي. وكثير فخور إني أنا خرجت أجيال بلكوني بالشوارع ويقولوا لي شكرا. في الجامعات في بيرزيت وشي بتخرج من برا ماجستير وبيجي وبذكروني بأشياء وحوادث يعني أنا بكون نسيها. شايف كيف؟ بالمجمل هاي التجربة أنا دخلتها مقهور، غاضب، متردد، حزين، وخرجت منها يعني فخور بحالي وحس بالرضا النسبي عن اللي قدمته لهي الأجيال أو هاي الصفوف اللي أنا علمتها. هاي يعطيك الف عافيه حبيبي وشكرا أحمد. جزيلا.
أشكرك. شكرا على هذا الحوار، شكرا تسلم. يعني على هذا الانفتاح أنا و... بقدرش يعني إلا أكون يعني هيك طبيعي بدون مصطلحات فلسفية ولا فذلكية ولا إشي. أنا كنت و... أمامك أنا كأني قاعد معك في قهوة ومدردش وبتمنى فعليا يعني كمان استمتعت أنت من مكان جدا. تاني. يا- أسئلتك لم أسألها أبدا حقيقة. كثير انعمل معي مقابلات حول التعليم كثير كلها متوقعة، بس أنت غير متوقع نهائيا، وطريقتك في طرحها كمان طريقة كمان غير ماكرة. متوقعة. ماكرة. يا فاكر يعطيك ألف عافية وشكرا جزيلا هلا لك. حبيبي، شكرا. شكرا. ونلتقي إن شاء الله. شكرا لك، شكرا لبرنامجك اللي أنا بتابعه من زمان، ومش أنا بس كثير ناس بتابعوه، وجديد، بناقش قضايا مهمة بطريقة، الأهم شيء الطريقة دمها خفيف وجذابة، والحلو فيها أنها كمان صادمة. إذا ما كانش العمل الفني أو العمل الإعلامي الإبداعي صادم ومختلف وبثير جدل، لن يكون أي شيء آخر. شكرا جزيلا لك. شكرا، نتعلم منك. حبيبي، يعطيكم الله العافية. يسعدك. سلامات سلامات، تمام. الله، للقاء.